السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم، وإن شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات، لا فاقدين ولا مفقودين إن شاء الله. وكل أيامنا تبقى خير وصحة وعافية وبركة ورزق وفرح بإذن الله، ومفيش أي شر إن شاء الله في العالم كله بإذن واحد أحد. احنا النهارده طبعا عارفين الشخصيه بتاعتنا، واظن طبعا من غير ما اقول هي ايه، او من قبل ما اقول هي شخصيه ايه، وكلكم طلبتوها مني من مده طويله جدا. اعتقد ان احنا طبعا طالبينها من بعد ما عملت معاكم شخصيه فنانيس، وانتوا طلبتوا مني جدو فنانيس، واديني قلت اهو اسمه جدو فنانيس او الراجل العجوز، بالطاقيه بتاعته والعمه وتطريز وشه زي ما احنا شايفين، والدقن البيضه والابتسامه الجميله والجاكيت وجسمه ورجله والشوز بتاعته بكل تفاصيل جده فنانيس. اتمنى يا رب ان انا اكون بقدم لكم حاجه تنول اعجابكم النهارده. الشخصيه بتاعتنا النهارده طبعا استخدمت فيها اكتر من حاجه. استخدمت طبعا خيوط ليز ديفا، واستخدمت السلك طبعا بنحتاجه، واستخدمنا ليد دقن زي ما احنا شايفين صوف ابيض. استخدمت في الالوان طبعا الاخضر للجلابيه او للبلوزه بتاعته، والبني كان لون البنطلون ولون الجاكيت، واللون الكافيه. بس احنا قلت لكم ان اللون الكافيه ممكن نستبدله باللون الزيتي اللي عملنا بيه الشوز، وحاولت ان انا اتوصل لاقرب الالوان طبعا. وبرضك انتوا تقدروا تغيروا في الالوان وتحطوا اي الوان تكون قريبة من الالوان اللي انا عملتها. بالنسبة طبعا لاساور الايد استخدمت اللون الاصفر والفوشيا وبنفس لون الحزام، وبرضك هي العمة بنفس اللون. طرزت العيون باللون الاخضر والاسود والابيض. لون البشرة زي ما احنا شايفين اهو، بس مش اكتر من كده. يلا بقى نشوف دلوقتي هنعمل مع بعض كده فنانيس ازاي، وكل سنة وانتوا طيبين. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنبتدي نعملها وهي طبعا القدم والساق زي ما احنا شايفين. رجل جده فنانيس اهي. استخدمت اللون الزيتي للقدم، واستخدمت اللون البني زي ما احنا شايفين للساق نفسها. انتوا طبعا تقدروا تغيروا في درجات الالوان. الدرجات المتوفرة عندك تقدري تستخدميها، ممكن بني فاتح، بني غامق، زيتي، اخضر، زي ما انتي موجودة عندك المتوفر. استخدمت خيوط ايه؟ استخدمت اليز ديفا، واستخدمت خيوط ناكو ايبيزا زي ما احنا شايفين. ممكن تستخدمي طبعا اي خامة واحدة بس منهم، بس انا تدريجات الالوان دي لما نزلت اشتري لقيت فيه من اليز اللونين دول، ما لقيتش اللون الاخضر دوت، فاضطريت ان انا اشتريه ايه من ناكو. وناكو على فكرة ممتاز جدا زي بالظبط اليز. وده لون البشرة اللي استخدمته، ده درجة اللوت بتاعه او درجة اللون بالنسبة طبعا للون البشرة. وهنا ده اللون الزيتي اللي استخدمته، دي درجة اللون اهي، اللوت بتاعه الكولر بتاعه، واللون البني. اتمنى بس يكونوا واضحين. اول حاجه هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا زي ما احنا شايفين بنستخدم السلك، وبنستخدم الفايبر للحشو، وهنبتدي نعمل القدم. محتاجين طبعا لماركر. انا بفضل دايما في شغل العرايس ان احنا نستخدم فتله بلون مختلف، بتكون بصراحه احلى من ان انت تحطي ايه المشابك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هبتدي اعملها هي دائرة سحرية، وهنشغل داخل الدائرة السحرية 6 غرز حشو. هلف الخيط بالشكل دوت على ايديا، واعمل حرف الاكس. هلف ايدي الناحية التانية. بنستخدم ابرة رقم 1.4 مليمتر بالنسبة طبعا للرجل والجسم طبعا كله والراس. هدخل بالابرة بتاعتي تحت الحلقة الاولى، وهسحب الحلقة التانية زي ما احنا شايفين من تحت الحلقة الاولى. هلف ايدي الناحية التانية، هخرج الخيط من ايديا، واتأكد طبعا ان طرفين الخيط ما خرجوش من الدائرة السحرية وداخل الدائرة السحرية بتاعتي. هرفع الخيط المتصل بالشلة زي ما احنا شايفين، وهحافظ طبعا على طرف الخيط القصير لان هو دوت اللي هيقفل لي عقدة البداية. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هلف الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل ده. عملت سلسلة قفلت بيها الدائرة السحرية عشان اعرف اشتغل، وفي نفس الوقت ارتفعت ايه نفس هي سلسلة تعتبر ارتفاع غرزة الحشو. داخل الدائرة السحرية هدخل وهشغل 6 غرز حشو. بشغل غرزة الحشو ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل الفراغ بتاعي تحت الدائرة السحرية، الف الخيط واخرج تاني. معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بكرر كده 2 3
4 5 6. طرف الخيط بتاعي بشده، بقفل زي ما احنا شايفين الدائرة السحرية بتاعتي، بقفل خلاص سنتر او مركز الدائرة. طيب هنبتدي نشتغل السطر اللي جاي. السطر اللي جاي عبارة عن ايه؟ السطر اللي جاي يعني عندنا من السطر رقم 2 للسطر رقم 4 بنفس العدد ثبات 6 غرز حشو، يعني 3 سطور. احنا عندنا 3 سطور ثبات. هشتغل طبعا احنا عايزين بقى الماركر بتاعنا عشان ما تتلخبطيش. بحط الماركر فين؟ ما بين الابرة وما بين الخيط تحت كده. بصوا يعني الخيط اهو، والماركر بتاعي هنا، والحلقة اللي عندي على الابرة اهي. هدخل في اول غرزة بشغل 6 غرز حشو على 6 غرز حشو. دي كده اول غرزة عندي. ده واحد. بندخل طبعا تحت حرف الفي. 2 3 4 5 6. كده اكون خلص عندي راوند الاول. هكمل كمان سطرين بنفس النظام، 6 غرز حشو على 6 غرز حشو، طبعا بعدل الشغل بتاعي اهو بالشكل ده. هكمل بقى سطرين كمان، 2 سطر بنفس العدد 6 غرز حشو وارجع لكم. بالشكل ده خلاص خلصت زي ما احنا شايفين 3 سطور ثبات بنفس العدد 6 غرز حشو. يعني ابتدينا بالسطر الاول ب6 غرز حشو دائره سحريه و6 غرز حشو، الثلاث سطور اللي بعديهم ثبات بنفس العدد 6 غرز حشو. طيب السطر اللي جاي هنبتدي نعمل تزايد. التزايد بتاعي هيكون ايه؟ هيكون حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد، 3 مرات بعمل حشو وبعديها تزايد. طبعا يعني افضل البنات اللي بيشتغلوا ورايا يكتبوا، هيكون افضل لو كتبت الباترون. اول واحدة بشغل فوقيها مرة واحدة، حشو واحدة. رقم 2 بشغل فوقيها مرتين يعني تزايد، 1 وتاني في نفس الفراغ، 2. رقم 3 حشو بس، واحدة بس حشو. واللي بعدها هنعمل فيها تزايد رقم 4، يعني بشغل فوقيها مرتين كده، 1 تاني في نفس الفراغ، 2. رقم 5 حشو بس، واحدة بس حشو. رقم 6 وهي اخر غرزة عندي هيكون فيها 2 حشو. في النهاية كده بيصبح العدد معايا 9 غرزة حشو. تاني كمان في نفس الفراغ كمان واحدة حشو. كده بقى معايا 9 غرز حشو. بدأت ايه ازود طبعا الغرز اللي عندي. السطر اللي جاي هيكون ثبات بنفس العدد 9 غرز حشو، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بشتغلها. كده بكون اشتغلت سطر كمان ثبات بنفس العدد 9 غرز حشو. السطر اللي جاي هيكون فيه تزايد. التزايد بتاعي بيكون ازاي؟ بيكون ان انا بشغل، نجيب بس الماركر بتاعنا، حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد. يعني بعمل 3 مرات تزايد، بعمل 2 حشو بدون تزايد، ورقم 3 فيها 2 حشو. بردك بكرر الموضوع ده 3 مرات، يعني بعمل حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد. اذا انا عندي اول غرزة عندي هنا بسم الله كده 1 بدون تزايد، ورقم 2 بدون تزايد، رقم 3 هشغل فيها مرتين هي اللي فيها التزايد كده، 1 تاني في نفس الفراغ، 2. هرجع تاني واكرر نفس المسألة، حشو بدون تزايد فوقيها حشو واحدة، ورقم 2 كمان حشو بدون تزايد فوقيها حشو واحدة، رقم 3 هشغل فوقيها مرتين، 1 وتاني في نفس الفراغ،
2. نكرر دوت لتالت مرة، اخر مرة كده 1 حشو، التانية 1 حشو، التالتة فيها 2 حشو يعني تزايد. اصبح معايا العدد كام؟ اصبح معايا العدد 12 غرزة حشو بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. تبتدي طبعا القدم بتاعتنا تاخد الشكل بتاع طبعا قدم جد فنانيس. طيب يا رندا الثلاث سطور اللي جايين ايه؟ الثلاث سطور ثبات بنفس العدد 12 غرزة حشو. يعني عندي الفايبر وطبعا الخيوط بتنزل شعر وانا بحبش اي شوائب على الترابيزة. هنعمل 3 سطور ثبات ب 12 غرزة حشو، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني لمسافة 3 سطور ثبات. كده بيكون خلصنا 3 سطور ثبات بنفس العدد 12 غرزة حشو. طيب السطور اللي جاية عندنا 5 سطور هنشتغل بس على 8 غرز حشو وهنسيب 4. طيب ازاي يا رندا؟ يعني في نفس المكان اللي انا واقفة فيه مش هشيل الماركر، هرتفع سلسلة واحدة بس ارتفاع غرزة الحشو وهلف شغلي الناحية التانية وهبتدي اشتغل على الغرز طبعا ايه زي ما احنا شايفين من الخلف كده. انا عندي هنا دي اول غرزة، هدخل واشغل كده بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8. طيب احنا كده اشتغلنا على 8 وسيبنا 4 خلاص. بالشكل دوت هنبتدي بقى ايه نكون شكل رجلين بتاعتنا اهو. هنبتدي بقى نعمل القاعدة بتاعة القدم، وهنا هيكون وش طبعا القدم بتاع جدو فنانيس بالشكل ده. ارجع تاني وارتفع تاني سطر اهو، برتفع سلسلة والف الناحية التانية واشتغل على التمانية هم 8 كده 1 2 3 4 5 6 7 8. ده تاني راوند، هرتفع كمان سلسلة وهكمل كمان بنفس الطريقة دي في شغل الناحية التانية واشتغل على التمانية دول 8 وارجع ارتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية واشتغل 8. هشتغل كمان 3 سطور بنفس العدد 8 غرزة حشو وارجع لكم. كده خلاص اشتغلنا ال5 سطور بتوعنا زي ما احنا شايفين رايح جاي رايح جاي رايح جاي بالشكل دوت. كل اللي هنعمله المرة دي ان انا اعمل ايه ده، طبعا انا عندي كده وش الشغل خلاص هقلبه بالشكل ده. ممكن تعمليه بإبرة وخيط، يعني مش شرط انك تشغليه كده ايه بإبرة الكروشيه. وبقفل بمنزلقة وباخد كل طبعا غرزتين قصاد بعض وبقفلهم بمنزلقة لغاية طبعا ما اقفل ايه الجانب دوت عندي. هرتفع بس 1 2 كمان 3 اهو، وهدخل شغلي تاني الناحية التانية بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. بالشكل ده اهو شايفين. في المرحلة دي بقى ايه هشيل الماركر، طرف الخيط طبعا اللي احنا طبعا ايه البداية خالص خلاص احنا مش محتاجين منه حاجة. في المرحلة دي انا بس ارتفعت ال3 سلاسل دول او السلسلتين، هرجع سلسلة كمان لاني محتاجة اوصل للمكان ده تاني. اوكي خلاص انا كده هدخل بمنزلقة في المكان ده عشان يكون ايه مكان الشغل بداية الشغل بتاعي. انا كده خلاص زي ما احنا شايفين خلصنا الجزئية ايه اللي تحت اللي هي طبعا القدم او القاعدة بتاعة الرجل. هرتفع سلسلة واحدة بس اهي وهبتدي اشتغل بقى. عندي هنا 5 سطور ارتفاع هشتغل على كل واحدة فيهم كده. ادي 1 حشو ورقم 2 حشو 3 دي رقم 4 دي رقم 5. كده في الجانب ال5 سطور اللي احنا ارتفعناهم اشتغلناهم عليهم ايه 5 غرزة حشو. هيقابلني من الاتجاه دوت هنا اهو عايزة اعد بقى 4.
دي كده واحد هنا، واحد، الاربعة اللي احنا كنا سايبينهم، اتنين، تلاتة، اربعة. خيط البداية بيشد معايا من هنا. بعد ما خلصت الاربعة في الاتجاه دوت اللي احنا كنا سايبينهم، هلاقي عندي هنا الخمس سطور اللي احنا برضه كنا ارتفعناهم. هاجي بسم الله، واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة. اصبح كده معايا العدد كام؟ 5 و4 و5، يبقى عندي 14 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. وبكده نكون خلصنا المنطقة بتاعة القدم اللي هي طبعا زي ما احنا شايفينها من تحت هنا، اللي هي القاعدة دي. بصوا عشان طبعا تفهموني اقصد ايه. اهي الجزئية دي هشتغل. احنا دلوقتي معانا 14 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. هشتغل سطرين بنفس العدد ثبات، 14 غرزة حشو. يعني بشغل على كل غرزة غرزة زيها، بس ببدأ احط الماركر بتاعي بقى تاني هنا واشوف اول غرزة بتاعتي فين. هي دي اهي. وببتدي اشتغل بقى 14 غرزة حشو على 14 غرزة حشو لمسافة سطر كمان وسطر بعده، يعني سطرين بنفس العدد. بلف بقى بدور على الدوران دوت سطرين كمان بنفس العدد، 14 غرزة حشو. كده بكون خلصت سطرين زي ما احنا شايفين ثبات بنفس العدد، 12 غرزة حشو. كده بكون خلصت خلاص القدم بتاعتنا بنفس طبعا الطريقة اللي انا عملتها في القدم الثانية زي ما احنا شايفين. طبعا دي عشان كمان فيها الفايبر والحشو وكمان مركب لها السلك، فهتحسوا ان هي ثابته اكتر. هنا انا ما ثبتهاش بحاجه. لو حابين تخيطوها بخيط وابره بالشكل دوت زي ما انتوا حابين، هتخيطوا الجزئيه دي في الجزئيه دي. لكن انا شايفه ان هي يعني شكلها حلو كده وجميله ومش محتاجه ان هي تثبت ولا حاجه. طيب المرحله اللي جايه احنا محتاجين نعمل الجزئيه دي بالشكل ده اهو. بحاول بس الكاميرا تكون اوضح. الجزئيه دي ببتدي اشتغل على مكانين. بشتغل فين؟ بشتغل على الحلقة الخلفية من الغرز بتاعتي والحلقة الأمامية من الغرز بتاعتي بردك اللي احنا بنشتغل فيها. تعالوا بقى نشوف هنشغلها ازاي. عندي هنا حرف الفي زي ما احنا شايفين، بشكل كده اوضح اهو. عندي حرف الفي زي ما احنا شايفين بالشكل ده، في حلقة خلفية اللي هي الباك لوب دي اهي، وعندي الحلقة الأمامية اللي هي قريبة من وشي دي، شايفينها دي. يبقى احنا عندنا ضلعين. الضلع اللي هنشتغل على الضلعين في السطر دوت. ازاي هنشتغل على الضلعين؟ طبعا احنا بنشتغل سطر وبنرجع نشتغل على الضلع التاني. احنا هنشيل دلوقتي الشغل بتاعنا الماركر، هرجع اخر غرزة من الغرز اللي انا اشتغلتها لغاية بس الحلقتين بتوعها. ليه يا رندا؟ عشان اغير اللون الجديد. بنغير اللون الجديد في اخر حلقتين من اخر سطر بنشتغل. هجيب الخيط الجديد بتاعي واقفل عقدة بداية واسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقتين المتواجدين عندي على الابرة بالشكل ده اهو. هبتدي بقى اسيب اللون الزيتي كده لبره لاني محتاجة تاني اسحبه تاني في الراوند اللي هو طبعا بعد ما نخلص الراوند ده. اول غرزة عندي اهي، نتاخر بس الخيوط دي كلها زيادة اهي. باجي هنا بقى في الحلقة الخلفية واحدة واحدة معلش، وناخد بالنا من اماكن الغرز بتاعتنا. عندي اهي حلقة امامية وحلقة خلفية. هاجي بقى للحلقة الخلفية وادخل فيها زي ما احنا شايفين واشغل السطر بتاعي بشكل طبيعي كله باللون البني في الحلقة الخلفية الباك لوب كده. دي اول واحدة. تاني واحدة اهي. بصوا الحلقة الامامية هسيبها واروح للحلقة الخلفية كده. 2 هنبص نلاقي الحلقة الامامية كلها عندي بارزة بره اهي.
3. خلاص هيبدأ الشغل يبقى سهل معايا. بسيب الحلقة الأمامية وبروح للخلفية، ما بدخلش تحت حرف الفي يعني. كده 4 5 6. طرف الخيط طبعا ده ندخله جوه اهو عشان ما يلبخناش. كده تقريبا عدينا 6. 1 2 3 4 5 6 مظبوط. 7 8. مغلبنا ده 9 10 11 12 13 14. طيب انا كده خلاص ثبت الجزء اللي احنا هنبدأ نشتغل منه رجلين، وسحبت الخيط بتاعي لفوق زي ما احنا شايفين. هرجع تاني لنفس المكان اهو شايفين عندي باين عندي باين الضلع الامامي اللي انا ما اشتغلتش فيه، اظن واضح اهو، كل واحد فيهم باين اهو. هاجي تاني بقى، انا سبت الخيط البني كله، وبليز انتي لو سمحت ادخلي جوه بقى. وهاجي هرفع الخيط الزيتي تاني على ايدي. البراون انا كده كده هشتغله تاني، ملناش علاقة بيه دلوقتي. هاجي بقى هنا اهو، هدخل في الضلع الامامي اللي انا كنت سايباه لاول غرزة بالشكل ده، ولسه هرتفع سلسلة واحدة كمان وادخل تاني في نفس المكان، اشغل غرزة حشو اهو كده 1، واللي بعدها بدخل 2 3 4 5 6 7. انا بشتغل على الضلع الامامي اللي انا كنت سايباه. 8 9 10. وسامحوني طبعا لاني انا ورا الكاميرا مش شايفة كويس. كده 10 11 12 13 14 اهي، بس مختفية شوية تحت الشغل بتاعي. هرجع تاني واكرر بقى على نفس العدد بتاعي هو 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو، بشتغلهم بقى عادي تحت حرف الفي بشكل طبيعي اهو، عندي على حرف الفي كله. واشتغل تاني سوري 14، احنا اشتغلنا 14 مش 12. نشتغل 14 غرزة حشو على 14 غرزة حشو بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. كده خلصت ال 14 غرزة. في الغرزة اللي بعدها على طول هقفل بغرزة منزلقة، والمقص بتاعي بسيب بس مسافة من الخيط وبقص. خلاص كده شكرا. اللون الزيتي بالنسبة طبعا للقدم، هشد بس الخيط بتاعي كده. هعمل ايه بقى؟ شايفين الجزئية دي؟ بس واحدة واحدة طبعا، الشغل بيكون ضيق جدا. هنتنيها بقى لتحت بالشكل ده اهو.
يطلع لي تاني بقى فوق زي ما احنا شايفين الجزء طبعا الخاص بالساق نفسها اللي لسه هنشتغله اهو. بظبط بنزل الاطار دوت اللي احنا عملناه لتحت اهو بالشكل ده. طيب يا رندا الخيط الزيادة سهل جدا، بدخل بقى من الخلف هنا بسحب الفتلة الزيادة دي من الداخل بالشكل ده كده. خلاص كده بقى كده خلص الجزئية دي خالص، تخلصنا خالص من القدم اهي بالشكل ده زي ما احنا شايفين بالاطار بتاعها كمان. طرف الخيط الزيادة كل الخيوط الزيادة ببدأ ادخلها بقى للداخل علشان ما تضايقنيش وانا بشتغل. طيب يا رندا بالشكل دوت خلاص هنبتدي نشتغل بقى على الساق نفسها، الرجل نفسها. خلاص بكل بساطة بكل سهولة تخلصنا خلاص من الجزئية اللي تحت. انا كنت حاسة بصراحة ايه مشكلة، لكن هي مش مشكلة ولا حاجة، ان شاء الله كل حاجة تبقى سهلة معاكم بالشكل دوت. هشتغل ايه بقى؟ احنا اشتغلنا كده راوند باللون البني زي ما احنا شايفين. هشتغل كمان 4 سطور بنفس العدد، 14 غرزة حشو على كل غرزة حشو غرزة حشو زيها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بقى هكمل وارجع لكم بالشكل ده. خلاص خلصنا السطور التزائل اللي هي طبعا الثبات بتاعتنا. هجيب بقى السلك بتاعي، هبتدي اضيف السلك بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. بظبط السلك بتاعي كويس جدا بالشكل ده اهو، وبحط طبعا فايبر حواليه بحيث ان انا اثبت الشغل بتاعي باي حاجة عندك. يعني انا دي عندي ابرة اهي بتسمح لي طبعا ان هي تدخل للاماكن ايه صغيرة زي ما احنا شايفين. وبكمل بقى حشو حوالينها بالشكل ده كده. خلاص ثبت الفايبر بتاعي وثبت كمان السلك زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بنشتغله ايه؟ بشتغل في اول غرزة تزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين اول غرزة بس، وبعد كده بشغل كام؟ بشغل 13 غرزة حشو كده. واحد وتاني في نفس الفراغ هو اتنين. يبقى احنا اشتغلنا اتنين في اول واحدة اللي هي اول واحدة بس فيها تزايد، وبعد كده هشغل على 13 غرزة اللي جايين 13 غرزة حشو كده. واحد اتنين تلاتة أربعة، وبكمل بقى حتى أكمل الراوند بتاعي كده. بكون خلاص وصلت لنهاية الراوند، وأصبح معايا كام؟ أصبح معايا 15 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون ثبات بدون تزايد على 15 غرزة حشو 15 غرزة حشو زيهم بالشكل ده، كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس لغاية ما أخلص الراوند بتاعي كده. واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة 11 12 13 14 15. اصبح كده العدد معانا 15. طيب السطر اللي جاي يعني السطر اللي فات ده كان ثابت بنفس العدد بتاعنا 15 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون فيه تزايد. طيب التزايد بتاعه هيكون ازاي؟ اني هشغل اول غرزة فوقيها غرزة واحدة بدون تزايد، يعني كده واحد فوقيها واحد،
رقم 2 هي اللي هشغل فوقيها مرتين، يعني حشو تزايد، ادي 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وارجع اشتغل على بقية الغرز. هيتبقى لي كام؟ هيتبقى لي 13 غرزة حشو. في النهاية هيكون معايا 16 غرزة حشو. يعني اشتغلت اول واحدة بدون تزايد، تاني واحدة اشتغلت فوقيها 2، بعد كده 13 غرزة هشتغل فوقيهم كل واحدة غرزة زيها لغاية ما ارجع لكم. هيكون معايا في النهاية 16 غرزة حشو. كده بقى معايا 16 غرزة حشو. السطر اللي جاي كله ثبات بدون تزايد، يعني كل غرزة فوقيها غرزة زيها. بشتغل على 16 غرزة حشو، 16 غرزة حشو، وهكمل الراوند دوت بكل غرزة فوقيها غرزة، وبعد كده ارجع لكم نعمل التزايد السطر الجاي. بالشكل ده بكون خلصت الراوند خلاص كله ثابت بنفس العدد 16 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون عندي فيه تزايد تاني، بس التزايد هيكون ايه؟ يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد حشو، وحشو اللي بعدها كمان حشو، يعني 2 حشو بدون تزايد، ورقم 3 هشغل فيها التزايد، يعني بشغل فيها غرزتين، يعني حشو حشو تزايد، وبعد كده 13 غرزة حشو بدون تزايد. كده 1 وتاني في نفس الفراغ هو بشغل غرزة حشو كمان. بالشكل ده بكون شغلت حشو حشو تزايد، وبعد كده 13 غرزة حشو بدون تزايد، لغاية طبعا ما اوصل لنهاية الراوند. بقى هشتغل غرزة حشو على كل غرزة حشو لغاية ما اوصل لنهاية الراوند بيكون معايا 17 غرزة حشو. السطر اللي بعده بيكون ثبات بنفس العدد 17 غرزة حشو. خلص الراوند دوت والراوند اللي بعده كمان بنفس العدد 17 غرزة حشو وارجع له. بالشكل ده خلاص اصبح معايا 17 غرزة حشو زي ما احنا شايفين، زي ما شغلنا السطر اللي فات كله كان ثبات. السطر ده هيكون فيه عندي تزايد. هشتغل التزايد ازاي؟ هيكون عندي 3 غرز حشو، يعني 3 حشو وبعد كده تزايد وبعد كده 13 غرزة حشو، يعني حشو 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 تزايد 13 غرزة حشو. كده 1 حشو، 2 حشو، بشغل فوقيهم حشو، بس ايه ابعد الفايبر، ورقم 3 كمان حشو. بعد كده رقم 4 هي اللي هيكون عندي فيها تزايد، بشغل فيها مرتين. كده 1 تاني في نفس الفراغ هو 2، يبقى حشو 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 تزايد 13 غرزة حشو. بكمل بقى على كل غرزة قدامي بغرزة حشو زيها لغاية ما بوصل طبعا الى نهاية الراوند زي ما احنا شايفين. وبعد كده في 4 سطور بعد كده هتكون ثبات، يعني بعد ما اخلص السطر دوت بنفس العدد 18 غرزة حشو هيكون عندي 4 سطور ثبات بنفس العدد 18 غرزة حشو. هكملهم وارجع لكم. بالشكل ده اشتغلنا 4 سطور زي ما احنا شايفين اهو بنفس العدد 18 غرزة حشو. السطر اللي جاي هنبتدي نعمل تناقص. طيب هشتغل ازاي السطر اللي جاي والتناقص هيكون فين؟ هشتغل 3 غرز حشو فوقيهم 3 غرز حشو. كده 1 حشو، يعني حشو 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 تناقص حشو، و2 هشتغل فوقيها حشو، ورقم 3 هشغل فوقيها حشو، وهعمل بعد كده 2 تناقص، يعني 3 حشو 2 تناقص. يعني كده انا التناقص هيكون معايا غرزتين في غرزة واحدة. التناقص بيكون ازاي؟ انا عندي طبعا هنا ضلع امامي وضلع خلفي. التناقص بيكون عندي في الضلع الامامي، بدخل في الغرزة الاولى في الضلع الامامي، وبدخل في الغرزة التانية في الضلع الامامي زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. بقى معايا الحلقتين على الابرة، هلف الخيط واخرج منهم، اتبقوا حلقتين هلف الخيط واخرج من الحلقتين. ده كده اول تناقص. بقالي الغرزتين اللي بعديهم دي ودي، هدخل في الحلقة الامامية للغرزة الاولى، وهدخل في الحلقة الامامية للغرزة التانية زي ما احنا شايفين، والف الخيط واخرج من الحلقتين دول. اتبقى لي حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. يبقى احنا كده عملنا 2 تناقص، عملنا 3 حشو بعد كده 2 تناقص، بعد كده هيقابلني 11 غرزة حشو بشتغل فوقيهم 11 غرزة حشو طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. كده بكون خلاص خلصت الراوند واصبح معايا 16 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون بردك فيه 16 غرزة حشو، لكن هيكون الشغل فيه مختلف عن الراوند اللي فات. طيب الشغل هيكون ازاي؟ انا هشغل 2 حشو فوقيهم 2 حشو،
كده 1 حشو، 2 حشو. بعد كده هعمل 3 مرات تناقص، يعني 3 مرات تناقص. كده اول تناقص، كده 1 باخد الغرزتين اللي جايين مع بعض، ده اول تناقص. لسه تاني عندي تناقص في الاتنين اللي بعديهم، كده ده تاني تناقص، باخد الضلع الامامي مع الضلع الامامي للغرزة اللي بعدها، كده 2 تناقص. واللي جاي الاتنين اللي جاي بردك تناقص، يعني 3 تناقص. كده 1 2 مع بعض اهم. يبقى انا اشتغلت ايه؟ اشتغلت 2 حشو 3 تناقص، 2 حشو 3 تناقص. بعد كده هشتغل 2 حشو كمان، كده 1 واللي بعدها كمان حشو 2. اللي جايين هعمل 3 مرات تزايد، يعني 3 غرز فيهم مرتين، 3 غرز تزايد. كده 1 فوقيها واحدة، ادي 1 وفي نفس الفراغ تاني 2 وتاني غرزة فيها تزايد 1 وتاني في نفس الفراغ 2، تالت غرزة فيها تزايد، كده 1 وتاني 2. اصبح عملت 3 مرات تزايد. بعد كده هشتغل الحشو لغاية طبعا ما اخلص السطر بتاعي. كده فاضلي كام حشو؟ كده 1 2 3. احنا كده اشتغلنا بنفس الترتيب اللي احنا قلنا عليه. اشتغلنا 2 حشو 3 تناقص، 2 حشو 3 تزايد، حشو حتى نهاية الراوند. بقى معايا 16 غرزة حشو طبعا في نهاية الراوند. بعد كده زي ما احنا شايفين، احنا كده بدأنا نكون المكان اللي هو بتاع الركبة بتاعة الرجلين، اللي هي ايه هنا زي ما احنا شايفينها اهي. المكان ده احنا كده في المكان ده. طيب يا رندا، بعد كده هشتغل ايه؟ هنشتغل 3 سطور ثبات بنفس العدد 16 غرزة حشو، 1 2 3 بنفس العدد 16 غرزة حشو. هكمل طبعا بيبقى كل غرزة حشو فوقيها كل غرزة حشو زيها لغاية ما بوصل ايه لنهاية الراوند بتاعي بنفس العدد 16 غرزة حشو لمسافة 3 سطور. كده بعد ما اشتغلنا 3 سطور ثبات زي ما احنا شايفين، خلاص الركبة بتاعتنا بتبدأ خلاص تبان وتوضح اهي. في المرحلة اللي جاية هنبتدي نشتغل السطر دوت. هنشتغل ايه؟ هشتغل 2 حشو 2 تزايد 4 حشو 3 تناقص 2 حشو. في النهاية بيكون معايا 15 غرزة حشو. تاني بكرر التكرار بتاعي، بيكون ايه؟ بيكون 2 حشو 2 تزايد 4 حشو 3 تناقص 2 حشو. كده 1 حشو 2 حشو 2 تزايد، يعني بشتغل فوق كل غرزة مرتين. كده 1 تاني في نفس الفراغ 2 واللي بعدها كمان بشغل فيها تزايد 1 وفي نفس الفراغ تاني 2. بعد كده هشغل 4 حشو ثبات بدون تزايد، كده 1 2 3 4. بعد كده هعمل 3 تناقص، يعني 3 مرات تناقص، يعني بقى بيكون معايا 6 غرز بشتغل عليهم. كده 1 2 مع بعض، كده 1 كده خليناهم واحدة تناقص، والاتنين اللي بعديهم 1 و1، يبقى كده 2 تناقص، والاتنين اللي بعديهم 1 1 بالشكل دوت، يبقى 3 مرات تناقص. بعد كده هنشتغل 2 حشو، وهم طبعا المتبقيين عندي في الراوند. كده 1 2 بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي هيكون ايه؟ 3 حشو 2 تزايد 10 حشو، يعني بشغل 3 حشو عاديين جدا فوق كل واحدة فيهم واحدة، وبعد كده بعمل 2 تزايد، وبعد كده بشتغل 10 حشو. في النهاية بيكون العدد معايا 17 غرزة حشو. كده
عندي واحد حشو، واللي بعدها واحد حشو، واللي بعدها واحد حشو، كده 3 اهم. بعد كده هيكون عندي 2 بعمل فيهم تزايد، كده 1 وتاني فوقيها كمان غرزة، 2 اهي رقم 2 هنشغل فيها مرتين، كده 1 وتاني فوقيها كمان غرزة، وبعد كده هشغل 10 غرز حشو، يعني بشغل بقى على كل الغرز لغاية ما اوصل للنهاية غرز حشو عادية. هكمل وارجع لكم. وبعد كده السطر اللي جاي كمان هيكون عندي ثبات ب17 غرزة حشو بنفس العدد، فهكمل بقية الغرز ال10 اللي باقيين، والسطر اللي بعده بنفس العدد ثبات 17 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده زي ما احنا شايفين خلاص اصبحت الرجل معانا. المكان ده زي ما احنا شايفين قد ايه جميل، وكمان الركب بتاعتنا هنا اهي، والحدود بتاعت الرجلين بانت. طيب السطر اللي جاي هنشتغله هو اخر سطر في الرجلين بالنسبة طبعا للاختلافات، وهنبتدي نشتغل بعد كده ثبات 11 سطر. يعني السطر دوت هنشتغله مع بعض بالاعداد اللي هقولها، وهي كام؟ 4 حشو تزايد 12 حشو. يعني هشتغل 4 غرز عليهم 4 حشو عاديين، وبعد كده هعمل تزايد 1 بس، وبعديهم هعمل 12 حشو. بعد كده هشتغل 11 سطر ثبات بنفس العدد اللي هيطلع لي، وهو 18 غرزة حشو. السطر دوت كام؟ 4 حشو، كده 1. حاول بس نبعد الفايبر، وطول ما احنا بنشتغل يا جماعة بنحشي الفايبر. 1 2 3 4. اشتغلت 4 غرز فوقيهم 4 غرز زيهم، والغرزة اللي جاية هيكون فوقيها تزايد، يعني فوقيها غرزتين، كده 1 تاني في نفس الفراغ 2. وبعد كده هشتغل الباقي من الغرز، كل غرزة فوقيها غرزة، وهم طبعا 12 غرزة هيكونوا فوقيهم 12 غرزة حشو. بعد كده هشتغل كام؟ هشتغل 11 سطر ثبات بدون اي تزايد ولا تناقص بنفس العدد، 18 غرزة حشو. هكمل بقى لغاية ما ارتفع ال11 سطر طبعا، اللي هو طبعا لغاية ما اوصل الى مكان المقاس هو دوت 11 سطر بنفس العدد، 18 غرزة حشو، وبنحشي طبعا الفايبر. وبعد كده هرجع لكم نثبت الرجلين ونشبكها مع الجسم مع بعضها، وبعد كده نكمل بقية ايه الجسم بتاعنا. اللي حابب طبعا يعمل طول المكان دوت اقل شوية، ممكن تقللي في عدد السطور زي ما انت حابة تعملي نفس الطول اللي هنعمله، اوكي هتعملي 11 سطر. انت عندك ممكن تعملي من 5 سطور الى 11 سطر، تقدري تعملي 5 6 7 8 9 10 11 زي ما انت حابة. دوت هيعمل معاكي ايه او هيأثر معاكي في ايه؟ هيخلي طبعا طول الشخصية بتاعتك اقصر من اللي احنا هنشتغله. لكن لو عاوزة نفس الطول احنا طبعا هنشتغل 11 سطر بنفس العدد، 18 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده طبعا خلصت القدم التانية او الرجل التانية زي ما احنا شايفين. الرجل الاولى لما باجي اشتغل طبعا باجي بشتغل الغرز بتاعتي كلها 17، وفي رقم 18 بقفل بمنزلقة زي ما احنا شايفين، وبقص بشد طبعا الخيط بتاعي وبقصه بالشكل دوت، وايه هندخله داخل الرجل بتاعتنا. الرجل الاخيرة انا ما بقصش منها الخيط، ليه؟ لاني بكمل وبوصلها خلاص بالرجل التانية. كده اشتغلت طبعا ال18 غرزة بتوعي زي ما احنا شايفين بشكل طبيعي. انا محتاجة طبعا مش هشبك من المكان دوت، انا محتاجة ان انا يكونوا القدمين او رجلين كده في بالشكل دوت عشان اقدر اشبك. طيب انا محتاجة امشي كمان كام غرزة، وطبعا هنحط بس الماركر بتاعنا عشان نعرف المكان بتاعنا فين في البداية. هنمشي كده بسم الله 1. هو طبعا مش بالعدد، انا بمشي لغاية ما بوصل للمكان اللي انا هوصل منه. 2 3 4 بالشكل دوت. شوف كده 5. همشي كمان يعني واحدة كمان، بس ايه احاول ان انا اوصل للمنتصف بالظبط. كده اشتغلت 5 غرز زي ما احنا شايفين، وصلت للمكان اللي هو في الجنب كده. هرتفع كمان بعده ايه بقى 1 2 3 4 4 سلاسل بس، وهاجي هنا في المكان طبعا اللي انا هوصل منه
المفروض ان انا بشوف المقياس بتاعي او المعيار بتاعي. احاول ادخل طبعا واشوف انا كده مظبوط ولا لا. بالشكل دوت. لا، حاسه ان هي ايه ابعد شويه. نقرب غرزه وهشغل غرزه حشو بالشكل ده اهو. بشوف بعينيا، يعني بشوف بعينيا هتكون مظبوطه ولا لا. اهي بالشكل ده خلاص، انا حاساها كده تمام اهي زي ما احنا شايفين. بكمل بقى على الغرز بتاعتي. انا كده اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. كده انا عملت ال18 غرزة اللي هما في الرجلين. هيقابلني كام؟ هيقابلني بقى ايه الاربع سلاسل دول. هدخل واشتغل عليهم 4 غرز حشو كده. 1 2 3 4. وهرجع تاني على فكرة من الوش التاني لما اجي ارتفع للراوند اللي جاي هشتغل عليهم تاني 4. هرجع هنا طبعا دي اخر غرزة انا اشتغلتها او اول غرزة اشتغلتها عندي في المكان ده. هشتغل هنا بعديها بقية الغرز كده. 1 2 3 وما ننساش اللي احنا اشتغلنا 5 يبقى كده 8. 5 طبعا في بداية الراوند. 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. الشكل ده طبعا اهو. كده احنا ايه وصلنا خلاص الرجلين بتاعتنا. بتكون بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. نبتدي بقى نعمل الجسم بتاعنا بتاع جدو فنانيس. هاجي دلوقتي بس افك شويه من الخيط. بالشكل ده بيكون معايا في نهايه الراوند كام 44 غرزه. غرزه طبعا. طبعا هنا عندي 18 و18 و4 والمفروض هنا بيكون فيه 4 بس احنا لسه السطر ده طبعا هو اللي هيكون عندي فيه 44 غرزه حشو. يبقى السطر اللي طبعا بنوصل فيه بيكون عندي 44 غرزه حشو. هاجي بقى الراوند اللي احنا جايينه دوت الجديد. عايزه الراوند ده اشتغله اخليه 42 غرزه بحيث ان احنا نعرف بعد كده نعمل ايه. العدد بتاعنا يكون متناسق طبعا مع عدد التزايد في الدائره، يعني الخطوات الخاصه طبعا بالتزايد في الدائره. هنا طبعا هنروح لاول السطر بتاعنا وهشتغل بسم الله. 1 2 3 4 5. هي بس هنا اهي 5 اهي. هيقابلني بقى الاربع سلاسل. شايفين الاربع سلاسل من تحت دول؟ هاجي من تحتهم بردك واشتغل عليهم اللي هما قدامهم 4 غرز حشو الناحيه التانية.
هشغل بردك عليهم 4 حشو من الناحية دي زي ما انا شغلت الاتجاه التاني. هشغل هنا 1 2 3 4 وارجع اشتغل هنا. فين اول واحدة عندي هنا؟ معلش سامحوني لاني ورا الكاميرا والاضاءة بالنسبة لي صعبة. دي اول غرزة، اول غرزة اهي كده. بشتغل 1 2 3 4. انا عايزة اوصل لغاية، بصوا، لغاية الجوانب، يعني الجانب. انا عايزة اوصل لجانب القدم لسه، طبعا محتاجة اوصل لغاية هنا. 4 كده، 5 6. هكتفي ب6 وفي 7 و8 هشغلهم مع بعض واعمل فيهم تناقص كده. 1 2. يبقى اخدت تناقص من الجانب دوت، وهعمل طبعا تناقص من الجانب التاني بردك في الجنب كده علشان يوصل العدد معايا ل 42 غرزة حشو. طيب هشتغل كده بقى ازاي؟ هشتغل على كل الغرز اللي تقابلني هنا الباقية، والاربع سلاسل الاربع غرز دول هشتغل فوقيهم 4 غرز، واجي اشتغل على كل الغرز هنا بردك، واخد في الجانب هنا يعني واحدة تناقص، يعني باخد غرزتين مع بعض، وبعد كده ارجع اكمل الغرز بتاعتي. انا هكمل على الغرز دي والاربع غرز دول والغرز دي لغاية ما اوصل لمكان التناقص التاني وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت الراوند بتاعي، وعملت تناقص كمان زي ما عملت في الجنب هنا، خدت غرزتين مع بعض، عملت كمان تناقص هنا وخدت غرزتين مع بعض. في نهاية الراوند كده اصبح معايا 42 غرزة حشو. طيب عايزة ابتدي اعمل تزايد تاني. هعمل تزايد ازاي؟ هشتغل 6 غرز حشو وبعد كده هعمل تزايد، وهكرر دوت 6 مرات على مسافة الراوند بتاعي. بقى كده هنبتدي اول غرزة اهي. 1 2 3 4 5 6. وفي الغرزة رقم 7 بشتغل فيها مرتين، يعني بعمل تزايد كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وهرجع اكرر دوت كمان 5 مرات. هشغل 6 غرز حشو وبعد كده تزايد 6 حشو تزايد 6 حشو تزايد لغاية طبعا ما بوصل ان نهاية الراوند. في نهاية الراوند بيكون معايا 48 غرزة حشو. بعد كده في النهاية طبعا خالص بعد ما بوصل لنهاية الراوند بتاعي بشتغل 5 سطور ثبات، اللي هو طبعا من السطر اللي احنا تالت سطر عندنا هنا، من السطر 3 للسطر رقم 7. بس احنا عامة بنشتغل بعد السطر دوت على طول 5 سطور ثبات ب 48 غرزة حشو. هكمل بقى تزايد في السطر بتاعي دوت زي ما اتفقنا، بشغل 6 حشو بعد كده تزايد 6 حشو تزايد وهكذا طبعا لغاية ما اوصل لنهاية الراوند، و5 سطور كمان جايين بدون تزايد ولا تناقص بنفس العدد 48 غرزة حشو. بالشكل دوت زي ما احنا شايفين اشتغلت 4 سطور، وفي السطر رقم 5 هنغير اللون الأخضر اللي هو طبعا لون القميص بتاعه. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة بالشكل دوت، وهنقفلها كمان عقدة بداية. الخيط باللون البني. انا طبعا اخر غرزة ما اشتغلتهاش من الراوند. ليه؟ لان احنا بنغير فيها اللون الجديد. بدخل في الغرزة الجديدة اللي هي طبعا اخر غرزة في السطر بتاعي، بيكون معايا حلقتين. مش هلف بقى الخيط واخرج بيهم من اللون البني، لا، هنلف الخيط ونسحبه باللون الاخضر. بشيل الماركر. طرفين الخيط هخليهم معايا في ظهر طبعا حرف الفي زي ما احنا شايفين. هشتغل فين في الراوند دوت؟ مش هشتغل في تحت حرف الفي، هشتغل في الحلقة الخلفية بس، اللي هي طبعا الباك لوب، الضلع الخلفي من الغرزة بتاعتي. احنا طبعا اتمنى بس تكون باينة لان اللون غامق جدا. عندي طبعا بيكون في حلقة امامية اهي، والحلقة الخلفية هي الحلقة الخلفية اللي بنشتغل فيها. بدخل طبعا في كل غرزة بشتغل في
الحلقة ايه الخلفية بالشكل ده. ليه؟ لان الحلقة الامامية هنشتغل عليها مرة تانية علشان نعمل العباية او الجلابية بتاعته بالشكل دوت. طبعا بمشي على كل الراوند بتاعي كله. اللون البني خلاص بسيب منه مسافة وبقص الخيط وبكمل الراوند بتاعي كله غرزة على كل غرزة، بس في الحلقة الخلفية. بدخل في الحلقة الخلفية وبيكون معايا كمان على الإبرة طرفين الخيط اللي بنخفيهم، بلف الخيط وبخرج وبلف الخيط وبخرج من الحلقتين بتوعي. بكمل بقى الراوند بتاعي كله، الدوران بتاعي كله بنفس اللون وهرجع لكم بالشكل ده. خلاص خلصت الراوند كله واتبقت عندي زي ما احنا شايفين الحلقة الأمامية أو الضلع الأمامي أهو. لسه هنشتغل عليه بس لما نخلص بس ايه الجسم، واحنا طبعا مستمرين بنفس الخيط بتاعنا. لما نفصل الخيط فوق هنوصله تاني في المكان دوت ونرجع نشتغل المكان اللي هو طبعا ايه بقية الجلابية أو العباية بتاعته. بحط الماركر بتاعي وهبتدي بقى السطر ده نعمل تناقص. هشتغل 6 غرز حشو. بشتغل عادي بقى خلاص تحت حرف الفي في الضلع عادي اللي هي طبعا تحت الضلعين في الفراغ بتاعي الطبيعي كده. 1 2 3 طبعا ايه ناخد بالنا من الخيط لأحسن يتشد مننا. 4 5 6. بعد ما بنعمل طبعا 6 غرز حشو هنعمل تناقص، يعني باخد غرزتين مع بعض. بدخل في الحلقة الأمامية الأول غرزة والحلقة الأمامية لتاني غرزة والف الخيط واخرج من الحلقتين دول. عفوا معلش لاني ورا الكاميرا والسلك كمان خلاص بدأ ايه يبقى معانا في الشغل صعب شوية. بخرج من حلقتين وارجع اخرج من حلقتين، برجع تاني اكرر 6 غرز حشو في الغرزة رقم 7 و8 باخدهم مع بعض تناقص وبكرر دوت طبعا 6 مرات لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله. في نهاية الراوند هيكون معايا 42 غرزة حشو. رجعت لكم بالشكل ده بقى معانا 42 غرزة حشو. في المرحلة دي هنشتغل غرزة حشو على كل غرزة حشو تقابلني لمسافة 10 سطور، يعني بشتغل 10 سطور ثبات بدون تزايد بدون تناقص لغاية طبعا ما هنوصل للمكان اللي ايه هنبتدي نشبك نعمل فيه تناقص وبعد كده نشبك الايدين. خلاص بشتغل بقى غرزة على كل غرزة لغاية ما برتفع 10 سطور. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت اشتغلت 15 راوند مش 10 لاني حسيت ان احنا محتاجين طبعا لل15. ال10 حسيتهم قليلين جدا فزودت 5 سطور كمان. يبقى احنا كده بعد ما اشتغلت معاكم سطرين، سطر طبعا اضفت فيه اللون الاخضر والسطر التاني كنا عملنا فيه 6 حشو تناقص وكررنا دوت 6 مرات، اصبح العدد معانا 42 غرزة حشو. ارتفعت بعد كده 15 سطر ب 42 غرزة حشو ثابت. في السطر دوت هنبتدي نعمل او هنبدأ نعمل تناقص في الجانبين، يعني بنعمل تناقص في غرزة في الجنب هنا وتناقص في الغرزة في الجنب التاني. احنا طبعا هنا في الجنب كده كده ريدي في الجنب، يبقى هناخد الغرزتين اللي هما الاولانيين دول كده 1 والغرزة اللي بعدها كمان 2 نعمل فيهم تناقص بالشكل دوت. وهشتغل لغاية الجزء طبعا اللي هو الايسر الاتجاه التاني. كده احنا اشتغلنا، هنعتبر طبعا الغرزتين اللي اشتغلناهم كده 1 2 3 4 5 6. وطبعا طول ما احنا شغالين بنحشي فايبر. انا طبعا ايه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
17 18 وهاخد الاتنين اللي جايين مع بعض بالشكل ده، اتنين اهم، يبقوا كده معانا 19 غرزة. وهكمل حتى طبعا نهاية الراوند كده ال20، وهكمل بقى لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. في نهاية الراوند احنا خصمنا غرزة من هنا وغرزة من هنا، هيكون العدد معايا 40 غرزة حشو. هكمل بقى لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. كده نكون وصلنا لنهاية الراوند. الراوند ده بردك هنعمل فيه تناقص في الجانبين علشان يصبح العدد معايا. انا كده معايا كام؟ معايا 40 غرزة حشو. شلت 2 من الجانبين يبقى معايا 40. لما نشيل 2 بردك في الراوند دوت هيكون معايا 38 غرزة حشو. هاخد اول 2، 1 2 مع بعض، وبشتغل طبعا لغاية ما بوصل للطرف التاني. كده احنا معانا خدنا 2 مع بعض بواحد، وكده 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هو مش بالعدد يا جماعة، ده هو بالنظر. 11 12 13 14 15 لسه 16 17. لا هنخليها 16 بس، وهناخد بقى ايه الاتنين الجايين مع بعض كده 1 2، يبقى كده 17. وبكمل بقى بقية الراوند لغاية طبعا ما اخلص الراوند بتاعي. هيكون معايا ايه فوق كل غرزة غرزة زيها، هيكون معايا 38 غرزة حشو. في الراوند دوت بردك هنعمل تناقص في الجانبين بحيث نوصل للعدد 36 غرزة حشو. احنا طبعا في السطر اللي فات كان معانا 38. الراوند ده بردك هنعمل تناقص في الجانبين. كده اول جانب هنعمل فيه تناقص في اول غرزتين. بقى كده اشتغلنا غرزة، كده 2 3. بشتغل بقى على كل الغرز غرز عادية. 4. اول غرزتين بس بعمل فيهم تناقص. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. ورقم 16 و17 هناخدهم مع بعض. يبقى كده دول كده 16 غرزة. بكمل بقى طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند فوق كل غرزة غرزة زيها. في النهاية هيكون معانا 36 غرزة حشو. كده خلاص خلصنا الراوند وبقى معانا 36 غرزة حشو. احنا عاوزين نوصل ل30 غرزة حشو. احنا كده لو عملنا تناقص في الغرزة رقم 6 و7 مع بعض، يعني نشغل 5 حشو بعد كده 6 و7 ناخدهم مع بعض ونكرر دوت 6 مرات، هنوصل للعدد 30 زي ما احنا عاوزين. يبقى هنشغل 1 2 3 4 5. كده شغلنا 5 غرزة حشو بشكل طبيعي. 6 و7 هاخدهم مع بعض، يعني 5 حشو تناقص 5 حشو تناقص 5 حشو تناقص حتى طبعا نهاية الراوند بالشكل ده. برجع تاني 1 2 3 4 5 و6 و7 بنشغلهم مع بعض وبنعمل تناقص بالشكل دوت.
هكرر بقى دوت لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند، 5 حشو تناقص، 5 حشو تناقص، 5 حشو تناقص. وطبعا هظبط الفايبر بتاعي زي ما احنا شايفين، ونخلي الجسم بتاعنا محشي كويس بالفايبر. وبعد كده هرجع لكم نكمل بقى ونعمل الايدين مع بعض. انا كنت عاملة واحدة منهم بالشكل دوت، وهنعمل مع بعض واحدة كمان، وهيكون طبعا مكان تركيبها في المكان دوت. هكمل وارجع لكم. احنا طبعا النظام بتاعنا في السطر دوت 5 حشو ثم تناقص في غرزتين اللي بعد منه. رجعت لكم تاني، وكده خلاص خلصت الراوند بتاعي. بكده يكون انتهى الجسم بتاعنا، مش فاضل غير ان احنا نعمل الايدين مع بعض دلوقتي زي ما احنا شايفين، ونبتدي نركب الايدين. طيب انا عملت ايد واحده منهم، استخدمت فيها ايه؟ استخدمت لون البشره، ايا كان لون البشره المتواجد عندك. استخدمت اللون الاصفر بردك، اي درجه من درجات الاصفر المتوفره عندك، مش لازم نفس الدرجات اللي انا جايباها، ممكن تجيبي يعني تستخدمي الدرجات المتوفره عندك، لان زي ما احنا شايفين احنا ما بنستخدمش من البكرات كلها غير حاجات بسيطه جدا من الخيوط. استخدمت الاصفر والفوشيا، ورجعت تاني اصفر، اللي هي طبعا الاسوره بتاعت الايدين، وعملتها منها فيها، يعني ما عملتش الايدين وبعد كده عملت اسوره وركبتها، لا عملتها منها فيها تكون اسهل وابسط لينا في الشغل. واستخدمت نفس اللون الاخضر الخاص طبعا بالعبايه او الجلابيه لجدو فنانيس. انت بردك زي ما قلتلك وبكرر تاني، مش لازم نفس الدرجات اللون، بس هاتي ايه الالوان اللي هي بتكون، يعني مش لازم الاخضر الغامق قوي دوت، لا وطبعا مش غامق قوي، هو الاخضر البرسيمي. لو ما لقيتيش الاخضر ده، ممكن الاخضر الافتح منه والاخضر الاغمق منه، البني بردك بدرجاته، الزيتي بدرجاته، زي ما انت حابه. ممكن تدخلي لون الكافيه، يعني تقدري تشكلي في الالوان الموجوده عندك، بس ايه على اساس توصلي لنفس درجات بردك الشخصيه الموجوده معانا. استخدمت اللي هو طبعا لون البشره هو اليس ديفا زي ما احنا شايفين. درجه اللون اهي واللوت، علشان بردك لو حابين تجيبوا نفس الالوان بالشكل دوت. وبالنسبة طبعا لخيوط ناكو، الدرجة اللي انا جبتها اللون الاخضر اهو، دي درجته وده اللوت بتاعه اهو، ناكو ايبيزا. وزي ما قلتلك مش لازم ان انتي ترتبطي بنفس الالوان. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة طبعا بنعملها في الايدين دائرة سحرية مكونة من 6 غرز حشو. هسيب مسافة من الخيط بالشكل دوت، وهلف الخيط زي ما احنا شايفين على ايدي صباع او صباعين بشكل حرف الاكس، وبلف ايدي الناحية التانية. بدخل تحت الحلقة الاولى، بسحب الحلقة التانية بالشكل ده من تحتها، وهلف ايدي بالشكل ده، وهخرج الخيط من على ايديا، بس اتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية بتاعتي. بشد طبعا طرف الخيط المتصل بالبكرة لفوق، وبحاول احافظ على طرف الخيط طبعا اللي غير متصل بالبكرة، لان هو اللي هيقفل لي الدائرة السحرية في النهاية. هلف الخيط وهقفل بسلسلة. هعمل سلسلة ليه؟ عملت سلسلة عشان اقدر طبعا اقفل الدائرة السحرية بتاعتي واعرف اشتغل فيها. طرف الخيط القصير بيكون ايه طبعا شغلته ان هو يقفل لي الدائره السحريه او يضيقها او نوسع بيه نفس الخيط دوت. زي ما احنا شايفين بتحكم فيه في الدائره السحريه او في سنتر ومركز الدائره. احنا ارتفعنا سلسله طبعا عشان نقفل الدائره السحريه، وهي نفس الارتفاع اللي احنا طبعا بنرتفع لغرزه الحشو، فمش هرتفع تاني. داخل الدائره السحريه بتاعتي بدخل وبشغل 6 غرز حشو. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6. لو مش حابة تستخدمي خيوط اليس ديفا ممكن تستخدمي اليس كوتون جولد، بس طبعا مع رقم الابرة اللي يناسب ليها هي برضك. خلاص كده عملنا 6 غرز حشو، وبشد الخيط بقى خلاص، بقفل سنتر او مركز الدائرة زي ما احنا شايفين. قفلنا خلاص الدائرة بتاعتنا كلها زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده هنشتغل ايه؟ السطر اللي جاي عايزة اعمل فيه تزايد. بعمل تزايد على كل الغرز، بجيب الماركر بتاعي فتلة بلون مختلف. ما بحبش اشتغل في العرايس بالمشابك او بالماركر اللي هي طبعا بيكون عامل زي الدبابيس، لا بحب اشتغل دايما، بتكون اسهل بالنسبة لي ان انا احط فتلة مختلفة في المكان دوت، لسه ولا هفك بقى ولا هربط من اول وجديد. بحطها كده، ووقت ما بخلص الراوند بتاعي بشدها على طول. هاجي هنا طبعا عندي حرف الفي، بدخل من تحته، بشغل فوق كل غرزة مرتين، يعني تزايد بيكون عندي 12 غرزة في النهاية كده. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 والغرزة اللي بعدها 1 2
والغرزة اللي بعدها رقم 3، 1 2، رقم 4، 1 2، رقم 5، 1 2، رقم 6، وهي اخر غرزة عندي 1 2. دايما بصوا لو حسيتوا ان سنتر الدائرة فك منك او فتح منك شديه بالشكل ده جامد جدا. وممكن كمان لو عندك مسدس شمع في المكان ده بعد ما بتشدي كده بتروحي لازقة ايه الخيط الزيادة معاكي دوت في المكان دوت، عمرها ما هتفتح معاكي تاني. كده في السطر رقم 2 كان عندنا 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون كله ثبات بنفس العدد 12 غرزة حشو، يعني ولا هعمل تزايد ولا هعمل تناقص، بنفس العدد هشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها لغاية طبعا ما اخلص ال 12 بتوعي. 1 2 3 4، وبكمل طبعا ال 12 بتوعي. كده خلاص خلص الراوند بتاعي. في بداية الراوند الجديد بعمل تزايد 2 مرة، يعني بعمل فوق غرزتين يعني مرتين تزايد، يعني تزايد تزايد، وبعد كده بعمل 10 غرز حشو. اول غرزة عندي اهي بدخل بشغل فوقيها مرتين، 1، تاني في نفس الفراغ 2، والغرزة اللي بعدها كمان 1، تاني في نفس الفراغ 2. بعد كده هشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها مسافة 10 غرز. كده 1، اللي بعدها 1، كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الشكل دوت طبعا احنا ابتدينا ب2 تزايد، يعني عملت على اول غرزتين غرزتين تزايد وبعديهم 10 غرزة حشو. بالشكل دوت هشتغل بقى من السطر اللي جاي اللي هو طبعا يعتبر السطر من رقم 5 الى رقم 8. هنشتغل 3 سطور ثبات برقم 14 غرزة حشو، يعني هشتغل 14 غرزة حشو سوري على 4 سطور ثبات. رقم 5 و6 و7 و8، 4 سطور ثبات بنفس العدد 14 غرزة حشو. هكمل العدد بتاعي 4 سطور بنفس العدد 14 غرزة حشو ثبات وارجع لكم. رجعت لكم بعد ما اشتغلت طبعا 4 سطور ثبات بنفس العدد 14 غرزة حشو، 1 2 3 4. في المرحلة اللي جاية هنبتدي نعمل تناقص تاني، هعمل تناقص 2 تناقص وبعد كده 10 حشو. باخد اول غرزتين مع بعض كده 1 2 بالشكل ده، وتاني غرزتين هاخدهم مع بعض يبقى ده تاني تناقص. باخد الحلقة الأمامية لأول غرزة والحلقة الأمامية لتاني غرزة، بلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، يتبقى عندي حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. بعد كده بشتغل 10 غرز حشو على 10 غرز حشو هيقابلوني طبعا زي ما احنا شايفين. الغرزة دي اشتغلنا فيها، نروح للي بعدها ونبتدي نشتغل 10 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. السطر اللي جاي هنعمل فيه بردك تناقص، بس التناقص المرة دي مرة واحدة مش مرتين. السطر اللي فات كان 2 تناقص، المرة دي 1 تناقص، وبعد كده هنشتغل 10 حشو. 1 تناقص يعني باخد اول غرزتين مع بعض في غرزة واحدة كده 1 2، وبكمل بقى 10 حشو على 10 حشو موجودين عندي
في النهاية العدد بتاعي كله بيكون 11 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. بالشكل ده خلاص خلصت الشغل بتاعي، وفي اخر غرزة هنغير للون الجديد. لما بغير اللون الجديد بغيره دايما في اخر غرزة موجودة عندي. كده انا معايا حلقة، بدخل الغرزة الاخيرة هلف الخيط وهخرج. معايا حلقتين. احنا طبعا لو الشغل بتاعنا في شغل تاني وبتكملي بنفس اللون هتلف الخيط وتخرجي من الحلقتين، لكن لو انت هتكملي بلون جديد بتجيبي اللون الجديد بتلفيه حلقة على الهواء وبتقفليها كمان عقدة بداية. بتسحبي بقى الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندك على الإبرة، وبتشدي بقى الشغل بتاعك بالشكل دوت، وخلاص بيكون انتهى الراوند بتاعك اللي انت بتشغليه. انا طبعا مش محتاجه الماركر في السطر ده، بس ليه؟ لان انا كده كده خلاص بشتغل بلون جديد ريدي، فمش محتاجه ايه ان انا اشتغل بالماركر معي. هنشتغل فين في السطر دوت؟ هنشتغل في الحلقه الخلفيه. ليه بشتغل في الحلقه الخلفيه؟ لان انا عايزه اشتغل على الحلقه الخلفيه والحلقه الاماميه، في كل حلقه فيهم هشتغل بلون. نظبط بس الزوم. عندي دلوقتي حرف الفي بيكون فيه حلقة خلفية وحلقة أمامية. بدخل في الحلقة الخلفية دايما من الغرزة دي، أول غرزة عندي بسيب طبعا الحلقة الأمامية وبدخل في الحلقة الخلفية في الباك لوب. هلف الخيط وهخرج وهشغل غرز حشو على كل الغرز اللي تقابلني بنفس العدد، بس في الحلقة الخلفية في الباك لوب. حاول بس ان هي تكون اوضح اهي. انا عندي طبعا هنا ايه حلقتين، حلقة امامية مش هشتغل فيها والحلقة الخلفية اللي بعيد هي اللي هشتغل فيها. بدخل في الحلقة الخلفية والحلقة الامامية عندي من تحت اهي باينة وبارزة كده. 2 3 4 في الباك لوب، 5 6 عفوا 7 8 9 10 11. هسيب اللون الاخضر، هسحب بقى اللون الاخضر شويه لفوق كده عشان ايه ما يشدش معايا ويفك. هنيجي نشتغل فين دلوقتي؟ شايفين احنا ايه اشتغلنا على الحلقه الخلفيه. الحلقه الاماميه اهي قدامي كده اهو، واضح الحلقات الاماميه كلها اهي، شايفينها باينه وواضحه قدام عينينا. دي الحلقه الاماميه اللي هنشتغل عليها مره كمان، بس هنشتغل عليها بايه؟ زي ما احنا شفنا طبعا الايد بتاعتنا التانية باللون الاصفر، ايا كان درجه الاصفر وايا كان نوعه. بصراحه ده كان نوع قديم يعني خيط قديم عندي. ممكن نستخدم بردك اليس ديفا، وممكن نستخدم اي نوع خيط قطن عندك متوفر موجود في البيت. بنقفله طبعا عقدة بداية اهي، وباجي بسم الله هاجي طبعا من تحت ايه اول غرزة عندي اهي، باجي زي ما احنا شايفين من فوق كده، بدخل بسحب الحلقة بتاعتي، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهشتغل تاني في نفس الحلقة. انا ماسكة الايد بالشكل ده اهو، شايفين الايد لتحت والشغل اللي هو الاخضر اللي فوق. بشغل غرزة حشو كده 1، الغرزة اللي بعدها اهي بدخل بقى في الحلقة اللي باينة شايفين اهي. 2 3 4 5. وانا فضلت نشتغلها كده عشان خاطر ما نشتغلش اساور ونرجع نخيطها تاني. 6 7 8 9 10 رقم 11. هدخل اهي هغير اللون للون الفوشيا. تقدري تستخدمي النبيتي، تقدري تستخدمي الاحمر، اي درجة لون موجودة عندك او متوفرة عندك.
بسحب بس الخيط بالاصفر، والحلقتين بتوعي ايه بروح سحباهم باللون الجديد. كل الخيوط دي طبعا احنا عارفين ان احنا هنسحبها لجوه مش هتبان معانا. الحلقه الجديده بسحبها من الحلقتين الموجودين عندي، وبروح على طول مباشره لاول غرزه كنا شغلينها اهي، وبشغل الغرز بتاعتي فوق الغرز كده. واحد، خلاص بشغل بقى عادي. فتحت حرف الفي، 2 3 4 5 6 7. اعتقد ان دي كانت خيوط مصر البيضاء او الحلوان، يعني تقريبا حاجة من الاتنين كده. 8 تقريبا، 9 10 ورقم 11. برجع تاني بغير للون ايه الاصفر، بلف الخيط واخرج من الغرزة بتاعتي بنفس اللون واسيب اللون دوت خلاص مش محتاجاه تاني، واسحب اللون الاصفر مرة تانية. بس بعد كده برجع اشتغل كمان سطر تاني باللون الاصفر، هو على نفس عدد الغرز بتاعتي، على 11 غرزة حشو، 11 غرزة حشو لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند. كده خلاص خلصت. وفي نهاية الراوند بقفل، انا طبعا خلصت ال11، بقفل بغرزة منزلقة في اخر غرزة موجودة او اول غرزة طبعا موجودة عندي في بداية الراوند الجديد. اسيب مسافة من الخيط، بقص الخيط طبعا بتاعي، هسحب الخيط بقى لفوق بالشكل ده، واخرج من الحلقة اللي على الابرة. اللون بردك اللي هو الفوشيا بنسيب مسافة ونقص. خلاص انا مش محتاجة ده دلوقتي، غير ايه لما نيجي نعمل الحزام بتاع جده. الخيوط بقى بتاعتي الزيادة دي كلها من داخل الابرة، باجي من تحت كده بسحب بقى ايه الخيوط دي واحدة واحدة من داخل الشغل تاني. كل ده بنخفيه من الداخل. هاجي بقى هنتني الاسورة بتاعتنا لتحت، نزلها لتحت. هو طبعا الشغل بيكون ضيق فبيكون صعب شوية، لكن ايه مفيش حاجة صعبة، ربنا يسهل علينا كل ايه صعب. بالشكل ده اهو. حابين تخليها لفوق، حابين تخلوها لتحت، ايا كان خلاص هي كده بتبقى الاسورة بتاعتي تمام. باجي بقى هنا بدخل تاني واسحب اخر فتلة باينة عندي من بره. بالشكل ده كده بقى هنبتدي نشتغل. انا مش محتاجة كل الخيوط دي طبعا، خلاص حتى لون البشرة كده اوكي مش محتاجاه تاني، بسيب منه مسافة وبقصه. كل بقى الخيوط دي انا مش محتاجة منها بره غير الخيط الاخضر اللي انا بشتغل بيه. كل ده هدخله من جوه الايد بتاعتي. خلاص شكرا. بالشكل ده اصبح كده الكف بتاعنا جاهز. زي ما قلت لكم الاسوره دي حابينها تكون لفوق مفيش مشكله، حابين تنزلوها لتحت زي ما انا عملت بردك ايه مفيش مشكله. كده تمام وريدي. وكده انتهينا خلاص من مرحله الكف والاساور كمان بتاعه الجاكيت او البلوزه او العبايه بتاعه جدو فنانيس. فالمرحله اللي جايه بقى هنبتدي نشتغل على طول ثبات لمسافه 20 سطر بنفس العدد 11. سوري لا احنا هنعمل تناقص واحد بس، لان عايزه ان احنا يكون معانا 10 غرزة حشو. احنا كده ايه معانا ال11. هاخد بقى ايه هعمل تناقص في اول غرزتين، يعني تناقص وبعد كده 10 حشو. 1 2 مع بعض تناقص كده و9 حشو.
سوري، لان 10 حشو احنا كده كده معانا 11، فلما هنعمل تناقص هيبقى معانا 9 بس. عملنا تناقص وبعد كده هشتغل 9 غرزة حشو على 9 غرزة حشو، في النهاية هيكون معايا 10 غرز حشو. بعد كده برتفع بقى 20 سطر بنفس العدد ثبات، بنفس العدد 10 غرزة حشو. هكمل بقى السطر دوت، خلاص بقى 9 غرز حشو اللي احنا شغالين فيهم، كل واحدة فوقيها واحدة. وبعد كده هرتفع 20 سطر بنفس العدد 10 غرزة حشو وهرجع لكم تاني. كده بعد ما ارتفعت 20 راوند زي ما احنا شايفين ب10 غرزة حشو، هعمل تناقص وبعد كده هشغل 8 غرزة حشو. النهاية هيكون معايا 9 غرز حشو. بنعمل تناقص في اول غرزتين، وبعد كده بشغل 8 غرزة حشو فوق كل غرزة حشو غرزة حشو واحدة بالشكل ده، لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند. كده بعد ما خلصنا الراوند بنعمل تناقص تاني في الراوند الجديد، تناقص وبعد كده بشغل 7 غرزة حشو. في النهاية هيكون معايا 8 غرز حشو، وهو ده السطر طبعا اللي هنبتدي بعد منه نشبك الايدين مع الجسم مع جد فنانيس. هنعمل طبعا تناقص في اول غرزتين، تناقص و7 حشو، تناقص في اول 2، وهشغل بعد كده 7 حشو على كل غرزة حشو غرزة حشو. كده خلاص وصلنا للعدد معانا 8 غرزة حشو. هشتغل سطرين بنفس العدد ثبات. طبعا قبل ما نشبك الجسم بتاعنا بنشتغل سطرين ثبات بنفس العدد 8 غرزة حشو فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها. هكمل بقى السطرين وارجع لكم نشبك مع بعض. رجعت لكم تاني بكده خلاص بكون خلصت اليد بتاعتي، وهنبتدي نشبك الايدين مع الجسم. في المرحلة دي طبعا في النهاية انا اخر غرزة المفروض ان انا اشتغلتها وقفلت في الغرزة اللي بعدها بغرزة منزلقة، بس طبعا انتوا ما تعملوش كده لان انا ما حبيتش ارجع الغرزة دي. انتوا بتقفلوا في اخر غرزة بغرزة منزلقة. لو هتعملوا زي يبقى الغرزة اللي انا قفلت فيها بالمنزلقة هشتغل فوقيها تاني، وده اللي انا هعمله دلوقتي. في المرحلة دي احنا عندنا دلوقتي 30 غرزة حشو موجودة عندنا في المكان دوت، والايدين عندنا هنا 8 وهنا 8 صح كده. هنشبك الايدين مع الجسم. الايد الواحدة بشبكها من هنا ب3 غرز هنا وهنا 3 غرز، والايد التانية بتاخد 3 غرز من الايد و3 غرز من الجسم. طيب احنا عندنا في الجسم كام غرزة؟ 30. لو شلنا 3 و3 6 يبقى اتبقى لنا 24 غرزة حشو. ال24 دول بعد ما بشبك اول ايد بقسمهم طبعا الوش والظهر، يعني بيكون عندي ايد هنا وايد هنا و12 غرزة هنا و12 غرزة هنا. ال12 غرزة دول انا عرفتهم منين؟ عرفتهم ان انا خصمت ال3 غرز اللي احنا شبكنا فيهم وال3 غرز اللي شبكنا فيهم ب6 غرز. 6 غرز طرحناهم من ال30 بقالي 24 قسمتهم على الوش والظهر، يبقى كل واحد فيهم اخد 12 غرزة. تعالوا بقى نشوف هنشبك الايدين فين. طبعا تشوف يعني المكان طبعا المناسب لتشبيك الايدين. انا كده كده ريدي المكان اللي احنا قفلنا فيه الجسم عندنا هنا واقف عندي في المكان ده. اذا طبعا مش واقف عندك في المكان دوت، وعلى حسب ما انتي ما بتشتغلي هتجيبي طبعا تشوفي المكان اللي انتي حابه تشبكي فيه، وانا شايفه ان هو دوت المكان المناسب بالنسبه لي. بس ايه نعمل ايه؟ نشوف الظهر والوش. انا كده بالنسبه لي بصوا الظهر مظبوط والوش كمان مظبوط، يبقى هشبك في المكان ده. الايد بتاعتنا طبعا المكان اللي فيه التزايد هتحسوا ان هي فيها حته زياده هنا، المكان اللي فيه التزايد هنيجي طبعا نشبك، نخلي الايد بتاعتنا بالشكل ده. المكان اللي فيه التزايد بيكون لقدام. لسه طبعا ما حطيتش السلك، نشبك بس الاول وبعد كده ايه هحط السلك بتاعي. هعدل هنا. انا بقى عايزه ايه؟ هدخل في اول غرزه موجوده عندي من الايدين، بس انا عايزه الف كده عشان عايزه اشبك من الناحيه دي اهي. هدخل هنا وهدخل في الغرزه دي من الجسم بالشكل ده، وهسحب وهشغل غرزة حشو كده. دي اول غرزة حشو. هاخد تاني غرزة من الايد اهي، بدخل في حرف الفي بتاعها، والمكان اللي انا قفلت فيه بمنزلقة زي ما انتوا شايفين اهو. تاني غرزة وبشغل حشو
تالت غرزة من الايد، وناخد بالنا طبعا عشان العدد معانا في النهاية يطلع مظبوط. وغرزة من الجسم، انا طبعا اشتغلت في دي بدخل في اللي بعدها، وغرزة حشو بالشكل ده اهو. نشوف اذا كان مظبوط، انا شايفة كده تمام اهو. هبتدي بقى اشتغل 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو قصادي. انا اخر واحدة بس اشوف اشتغلت فيها فين اهي دي. اشتغل بقى من بعدها كده، 1 2 3. طبعا الخيط اللي انا كنت قصيته من الجسم اهو معايا في ظهر حرف الفي، بشتغل عليه كده كام، 1 2 3 4. بكمل طبعا لغاية ما بوصل لرقم 12. كده خلاص اشتغلت ال 12 بتوعي. جيت هنا، احنا طبعا الايد بتاعتي انا عايزة زي ما قلت لكم الحتة اللي هي طبعا بارزة تكون للامام للوش هنا. هجيب الايد بتاعتي، طبعا الخيط ده هنبقى ندخله جوه بعدين. احط بقى ايه الشغل بتاعي مظبوط بالشكل دوت. هدخل في غرزة من الايد اهي هنا، والغرزة اللي عليها طبعا الدور في الشغل هنا في الجسم، والف الخيط واخرج من تحت الغرزة بتاعة الجسم ومن تحت الغرزة بتاعة الايد، وبشغل غرزة الحشو بتاعتي كده 1. سامحوني طبعا لاني ورا الكاميرا فمش شايفة قوي يعني. وتاني غرزة اهي بدخل في الايد مرة، في الجسم مرة، بسحب الخيط من هنا ومن هنا، وبشغل الغرزة التانية من الحشو. وتالت غرزة بالنسبة للايد اهي من هنا بدخل، وبدخل بردك في تالت غرزة من الجسم، واخرج من الاتنين، وبشغل غرزة الحشو. ارجع يقابلني ايه، هيقابلني 12 غرزة حشو. بشتغل بقى 12 غرزة حشو عليهم لغاية ما بوصل للمكان ده مرة تانية بالشكل ده. خلاص خلصت. وبعد كده بقى هنجيب السلك بتاعنا اللي بندعم بيه الايدين. السلك بتاعي بيكون الطول بتاعه كله طول الايد، وكمان المسافة اللي هي بتكون بقية الجسم وطول الايد التانية، وبنسيب كمان مسافة سنتي او سنتي ونص علشان خاطر بنلفهم على بعض. يعني بصوا زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. هاجي بقى هلف الايد بتاعتي بالشكل دوت، بس بحاول ان انا اعمل لها ايه، دايرة بالشكل ده. هي طبعا لو عندك الزرادية، بس انا مش عارفة الزرادية بتاعتي راحت فين، فايه مضطرة للأسف اشتغل دلوقتي بايدي زي ما احنا شايفين. واللي ما عندوش يعني هيشتغل كده، فيعني برضك ايه خير وبركة. عسى ان تكرهوا شيئا وهو خيرا لكم، بحيث ان البنات اللي ما عندهاش برضك زرادية يشتغلوا بايديهم، مش هيحصل حاجة برضه. حاجة بس تكون ايه قوية شوية. يعني ده مقص عندي اهو كبير بتاع القماش، بنتني بيه. هو بايدينا اهو، ولا مقص ولا غيره. بس بعد كده بقى هاجي هنا واحدة واحدة، بس ايه، وندخل الحديدة بتاعتنا دي او السلكة بتاعتنا داخل الايدين بالشكل ده، ونتأكد طبعا ان هي هنا. ولو عاوزة تدعميها بفايبر بردك واحدة واحدة كده بتحشيها بالفايبر.
بالشكل ده خلاص اهو. طبعا المفروض ان انا كنت دخلتها هنا قبل ما ادخلها في الايد التانية، بس مفيش مشكلة. السلك نفسه اللي احنا ايه برمينه هحاول ادخله كده، بس كده اتأكدنا ان السلكة بتاعتنا هنا وهنا كده مظبوطة، ومن هنا كمان مظبوطة. وهبتدي بقى ايه الف عليها السلك بتاعي من فوق بالشكل ده، بحيث ان هي تكون متثبتة معي. الخيط بتاعنا بقى ايه، انا مضطره معلش هفك لان الخيط بتاعي داخل، وهرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وخرجت خلاص الخيط بتاعي تاني، وثبته زي ما احنا كنا مثبتين مع بعض زي ما احنا شايفين. ولفيت تاني بردك الحديد بتاعي من فوق. السطر اللي جاي بيكون ثبات على كل الغرز الموجوده عندي. طيب هي ايه الغرز الموجوده عندي؟ طبعا احنا اشتغلنا على 3 من الايد، فمش هشتغل عليهم تاني. يعني الغرز اللي في الداخل دي ال3 دول مش هشتغل عليهم تاني. انا هنا طبعا دي اخر غرزه عندي موجوده هنا اهي، الغرزة اللي انا شبكت بيها في الايد اهي. طيب الغرزة اللي بعدها اهي، واروح مباشرة بقى اشتغل عليها كده. ودخلت، خدتوا بالكم ان انا دخلت ايه ازاي؟ بصوا نرجع تاني. انا الخيط بتاعي هو فوق الحديد صح؟ الغرزة بتاعتي اللي هدخلها دي اخر غرزة اشتغلتها، يبقى الغرزة اللي بعدها دي رقم 1 اهي. هدخل من ورا الحديد بالابرة بتاعتي، وهسحب الخيط من هنا اهو بالشكل ده، بحيث ان انا كده لفيت الخيط على النحاس علشان تثبت معايا اكتر. وهشتغل اول غرزة، بس طبعا قبل اول غرزة سوري بحط الماركر بتاعي عشان ايه المكان بتاعنا يكون معروف وصح. بالشكل ده دي اول غرزة، دي 1 اهي، واللي بعدها 2 3 4 5. وما ننساش ان احنا كان بقالنا 5 غرز من الايد، ان احنا اشتغلنا 3 من ال8، كان بقالنا 5 صح. يبقى احنا كده اشتغلنا ال5 بتوعنا. نروح للجسم بقى نشوف، انا دايما دي ما بشوفهاش كويس من ورا الكاميرا كده. اخر غرزة اشتغلناها نعد طبعا هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. لا دي ال12 ايوه، يبقى دي اول غرزة عندي اهي من ال12 كده. 1 2، وسامحوني انا بقى ورا الكاميرا والله مش ببقى شايفة. 3، يبقى انا اشتغلت 5 في الايد الاولى و12 في الوش. 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 دي اخر غرزة عندي هنا في الغرز اللي على الجسم. هيقابلني بقى 5 على الايد. شوف طبعا دي اول واحدة شبكنا فيها في الايد، يبقى دي ادي 1. وباجي من ورا بردك اهو، بسحب بقى الخيط بثبته على الايد كده. 1 اللي بعدها
2 3 4 5 وهرجع تاني هشتغل 12 على الجسم طبعا لغاية ما اوصل للماركر بتاعي. بشتغل 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين ثابت كده. خلاص وصلت لنهاية الراوند وبقى معايا 34 غرزة حشو. دلوقتي هنبتدي نشتغل على اول 5 غرز حشو غرز حشو كده. 1 2 3 4 5 اشتغلنا عليهم 5. بعد كده هعمل تناقص في الاتنين اللي جايين هخليهم غرزة واحدة يبقى 5 حشو تناقص. بعد كده هشغل 8 حشو فوقيهم 8 حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده هعمل تناقص في الاتنين الباقيين كده. 1 2 مع بعض يبقى 5 حشو تناقص 8 حشو تناقص. نرجع تاني 5 حشو على 5 حشو كده. اول واحدة اهي كده. 1 2 3 4 5. نرجع تاني بكرر هعمل تناقص تناقص في الاتنين الجايين اهم. وبعد كده 8 حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8. وبعد كده بعمل تناقص الغرزتين اللي هما الاخرانيين اهم. 1 2 مع بعض. اصبح معايا العدد كام؟ اصبح معايا العدد 30 غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بصوا كمان هتبصوا تلاقي الايد معايا خلاص متثبته. احنا مثبتين الحديد كويس جدا بتاعنا، السلك بتاعنا كويس جدا. نظبط بقى كل حاجه زي ما احنا شايفين.
طيب المرحلة اللي جاية هيكون ايه؟ احنا كده معانا 30 غرزة حشو. هنعمل هنشتغل في المرحلة الجاية ازاي؟ هنرجع نشتغل 5 حشو على 5 حشو. الماركر بتاعي عندنا اول واحدة اهي. خلاص انا مش محتاجة اثبت بقى ايه السلكة اكتر من كده تاني، ولو حابين بردك اهي بنثبت على اول واحدة بنفس الطريقة. يبقى كده 1 حشو، 2، 3، 4، 5. بعد كده بعمل تناقص ثلاثي. يعني ايه تناقص ثلاثي؟ يعني باخد 3 غرز مع بعض. يعني عندي ادي 1، بسم الله، هدخل فيها، ورقم 2 هدخل في الضلع الامامي بردك، ورقم 3 هدخل فيها في الضلع الامامي. هخرج بقى من ال3 حلقات بتوعي دول، وبعد كده يبقى لي حلقتين هخرج منهم. هرجع اشتغل 4 غرز حشو. 1، 2، 3، 4. هيقابلني بردك ال3 غرز اللي في النهاية، هشغل عليهم 3 غرز تناقص، يعني تناقص ثلاثي كده. 1، 2، 3 مع بعض، بلف الخيط واخرج من الحلقات كلها بقى ال3. بقى لي حلقتين هلف الخيط وهخرج منهم. ارجع هيقابلني ايه؟ هيقابلني كمان 5 غرز حشو اللي هم بتوع الايدين. اهي اول واحدة كده. 1، بكرر بقى لغاية ما بوصل للنهاية. 2، 3، 4، 5. وبعد كده بعمل تناقص ثلاثي و4 غرز حشو وتناقص ثلاثي في نهاية الراوند بتاعي. بكمل بنفس الطريقة كده. خلاص بكون وصلت لنهاية الراوند وبقى معايا 22 غرزة حشو. في السطر اللي احنا فيه دوت هشتغل 9 حشو تناقص، 9 حشو تناقص. في النهاية خالص هيكون معايا 20 غرزة حشو. طبعا اول غرزة عندي اهي كده. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. وهنعمل تناقص 1، 2 مع بعض. نرجع تاني نعمل 9 حشو تناقص لغاية ما بوصل لنهاية الراوند بيكون معايا 20 غرزة حشو. رجعت لكم تاني. في المرحلة اللي جاية هنبتدي نعمل 3 حشو تناقص، 3 حشو تناقص، 3 حشو تناقص. 4 مرات نعمل 3 حشو تناقص كده. 1، 2، 3،
وتناقص، نرجع 3 حشو تناقص كده، 1 2 3 وتناقص، دي تاني مرة، كمان مرة، 1 2 3 وتناقص، واخر مرة بعمل 3 حشو تناقص كده، 1 2 3 واخر تناقص موجود معايا، زي ما احنا شايفين اصبح معايا خلاص بقى كام، هنعدهم 16 غرزة حشو. بعد كده بشتغل 5 سطور ثبات ب 16 غرزة حشو، وبظبط طبعا الحديد بتاعي او النحاس بتاعي، السلك بتاعي زي ما احنا شايفين. هكمل بقى 4 سطور او 5 سطور زي ما اتفقنا مع بعض ثبات ب 16 غرزة حشو، وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلاص خلصنا زي ما احنا شايفين الخمس سطور بتاعتنا اللي هم طبعا بتوع الرقبة بتاعتنا. زي ما احنا شايفين اهو كده خلاص تخلصنا من الجسم، مش باقي بس غير اننا نكمل الجلابية او العباية بتاعته. احنا طبعا لما بنيجي نشتغل الجلابية بنشتغلها على الغرز طبعا اللي هي الحلقة الامامية اللي احنا سبناها لما ابتدينا ندخل اللون الاخضر، وده لسه طبعا هنعمله، بس نعمل النهاردة الراس مع بعض. على فكرة جدو فنانيس احنا بنعمله مش كله في يوم واحد، يعني انا كل قطعة طبعا بنشغلها مع بعض في وقت مختلف عن التاني خالص تماما، يعني عشان ما حدش يفتكر ان احنا بنشتغلها كلها في يوم واحد، لا يا جماعة، العرايس بتاخد وقت معانا وبنشتغلها على اكتر من يوم. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. الراس بتاعت جدو فنانيس هنبتديها ازاي؟ بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط طبعا زي ما احنا شايفين على شكل حرف الاكس، بلف الخيط بالشكل دوت الناحية التانية، باجي بالإبرة بتاعتي بنفس الرقم هي 1.4 مليمتر، باجي من تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها، بلف الخيط الناحية التانية، بخرج الخيط من ايديا، واتأكد طبعا ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية بتاعتي. هرفع الخيط المتصل بالبكرة وهحافظ على طرف الخيط طبعا الصغير دوت، علشان ده اللي هيقفل الدائرة السحرية في النهاية. هلف الخيط وهخرج من الحلقة اللي على الإبرة، وبكده بكون ارتفعت السلسلة دي بكون قفلت بيها الدائرة السحرية بتاعتي عشان خاطر اقدر اشتغل داخل الدائرة السحرية بتاعتي. هشد بس الخيط شوية، هضيق بس السنتر او مركز الدائرة بتاعي. الخيط اللي شديته هو الخيط طبعا الصغير دوت، هو اللي بيتحكمني في قفل او طبعا توسيع او تضييق المركز الدائرة ده. داخل الدائرة بتاعتي بشغل 6 غرز حشو. احنا طبعا ارتفعنا سلسلة قفلنا بيها الدائرة السحرية، هي نفس ارتفاع غرزة الحشو، يعني مش هرتفع بعدها تاني. معايا حلقة على الإبرة، هدخل في الفراغ بتاعي هلف خيط واخرج، معايا حلقتين هلف خيط واخرج منهم، كده بكون شغلت اول غرزة حشو، 2 3 4 5 6. طرف الخيط خلاص بقى بشده بالشكل دوت، بقفل الدائرة السحرية بتاعتي او بقفل الدائرة بتاعتي كلها. نبتدي نستخدم الماركر، بحط الماركر ما بين الإبرة وما بين الخيط في المكان ده في المنتصف. السطر التاني بيكون عندي تزايد على كل الغرز، يعني بعد ما بشتغل
غرزتين على كل غرزة، انا كان معايا 6 هيكون معايا 12 غرزة حشو. كده 1 بشتغل فوقيها كده مرة، ودي تاني مرة في نفس الفراغ. 2 ورقم 2 1 2 ورقم 3 1 2 ورقم 4 1 2 ورقم 5 1 2 رقم 6 1 2. اصبح العدد معايا كام؟ وطبعا طرف الخيط اللي هو ايه القصير ده بشده كويس جدا، بقفل ايه، بقفل عقدة البداية بتاعتي. بس نفك شوية من الخيط. السطر اللي جاي بيكون عندي ايه، السطر ده كان 12 غرزة حشو، السطر الجاي هنعمل تزايد في الغرزة رقم 2، يعني بشغل مرة بدون تزايد والغرزة التانية بيكون فيها تزايد، في النهاية بيكون معايا 18 غرزة حشو. ازاي يا رندا؟ يعني اول غرزة بدخل بشغل فوقيها غرزة واحدة بس، والغرزة التانية بيكون فيها تزايد يعني بشغل فيها غرزتين. كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، برجع تاني بكرر غرزة الاولى فوقيها غرزة واحدة بس، والغرزة التانية فوقيها غرزتين، وبكرر دوت لغاية طبعا ما اخلص يعني اوصل لنهاية الراوند واخلص الراوند بتاعي كله. بكمل بقى التكرار بتاعي، فوق اول غرزة غرزة واحدة، وفوق التانية مرتين، وغرزة وغرزتين غرزة غرزتين، يعني حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله. رجعت لكم تاني، خلص كده الراوند 2 معايا على الراوند سوري 3 على 18 غرزة حشو، وكنت بتزايد في غرزة رقم 2. السطر اللي جاي بتزايد في الغرزة رقم 3 وبيكون معايا 24 غرزة حشو، يعني بشغل حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد حتى نهاية الراوند. كده حشو فوق الحشو، واللي بعدها رقم 2 كمان حشو، رقم 3 بيكون فيها تزايد يعني بشغل فوقيها 2 حشو. كده 1 2، وبكمل ده طبعا لغاية نهاية الراوند بنفس الطريقة، حشو حشو تزايد، وهكذا طبعا حتى نهاية الراوند بيكون معانا 24 غرزة حشو. في الراوند ده لسه بنعمل تزايد، بس التزايد بتاعنا هيكون ايه، هيكون حشو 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 تزايد، يعني التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 4. انا بشغل اول حشو وتاني واحدة فوقيها حشو وتالت واحدة فوقيها حشو بس، ورقم 4 فيها تزايد يعني فيها 2 حشو، 1 تاني في نفس الفراغ 2، وبكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي، بيكون طبعا التكرار 6 مرات، هي ده اول تكرار، فاضل لنا 5. بنعمل حشو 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 تزايد في الغرزة رقم 4، في نهاية الراوند هيكون معايا 30 غرزة حشو. لسه طبعا بنعمل تزايد، خلصنا كده الراوند دوت على 30 غرزة حشو. التزايد في السطر اللي جاي بيكون في الغرزة رقم 5، يعني بعمل حشو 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 تزايد في الغرزة رقم 5 اللي بيكون فيها تزايد، يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد فوقيها حشو واحدة، وتاني غرزة بدون تزايد فوقيها حشو واحدة، تالت غرزة بدون تزايد فوقيها حشو واحدة، رابع غرزة بدون تزايد فوقيها حشو واحدة، خامس غرزة بيكون فيها تزايد يعني بشغل فوقيها مرتين، وبكرر ده طبعا لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. في نهاية الراوند هيكون معايا 36 غرزة حشو. بعد ما بخلص السطر دوت ب36 غرزة حشو بشتغل 6 سطور ثبات بدون تزايد ولا تناقص ب36 غرزة حشو، يعني هنخلص التزايد بتاعنا في السطر دوت هيكون معانا 36 غرزة حشو، هنشتغل عليهم 6 سطور ثابتين، كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس لغاية طبعا ما بخلص ال6 سطور هكملهم وارجع لكم. كده بنكون خلصنا ال6 سطور ثبات. السطر ده هيكون ليه طريقة مختلفة في الشغل شوية، ممكن تكتبوا ورايا بقلم، يعني ورقة وقلم يكون افضل. هنشتغل 12 غرزة حشو فوقيهم 12 غرزة حشو، بعد كده هعمل 4 مرات تزايد، يعني فوق 4 غرز هشتغل مرتين، هنرجع نعمل 4 حشو، بعد كده 4 تزايد، بعد كده 12 غرزة حشو، في النهاية هيكون معايا 44 غرزة حشو. برجع اكرر معاكم تاني، هنشتغل ايه، هشتغل 12 حشو 4 تزايد 4 حشو 4 تزايد 12 حشو. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم.
ونبتدي نشتغل مع بعض. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد كده هنعمل دي اول واحدة فيها تزايد، كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، تاني تزايد في رقم 2 هنشغل فيها مرتين، كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، تالت واحدة 1 وتاني في نفس الفراغ 2، رابع واحدة وتاني في نفس الفراغ 2. يبقى اشتغلنا 12. وبعد كده في الأربعة اللي بعد ال12 اشتغلنا تزايد 4 مرات، يعني اشتغلت فوق كل غرزة مرتين. بعد كده هشغل 4 حشو، 1 2 3 4. هرجع اشتغل 4 تزايد، كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، ودي رقم 2 بنشغل فوقيها 1 وتاني في نفس الفراغ 2، ورقم 3 1 2، ورقم 4 1 2. بنشغل 12 غرزة حشو. بعد كده 1 2 3 عفوا 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده بالشكل دوت احنا بدأنا نعمل المكان اللي فيه الخدود، وطبعا مكان العين بيكون في المكان دوت اهو، هنا وهنا زي ما احنا شايفين. يعني اتمنى يكون واضح. بعد كده بشتغل سطرين ثبات بنفس العدد 44 غرزة حشو، يعني بشغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني. هشتغل سطرين وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد سطرين ثبات ب44 غرزة حشو. السطر ده هنشتغل ايه؟ هنشتغل 5 حشو تناقص 5 حشو تناقص 5 حشو تناقص 3 مرات 5 حشو تناقص، وبعد كده بعمل 2 تزايد، بعد كده بعمل 1 تناقص وارجع 5 حشو تناقص 5 حشو تناقص 5 حشو. في النهاية بيكون معايا 40 غرزة حشو. هكرر تاني التكرار بتاعي: 5 حشو تناقص 5 حشو تناقص 5 حشو تناقص 2 تزايد 1 تناقص 5 حشو تناقص 5 حشو تناقص 5 حشو. نبتدي نشتغل، نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشغل مع بعض. بنشغل 5 حشو فوقيهم 5 حشو، كده 1 2 3 4 5. دي اول مرة. هنعمل بقى اللي جايين، الاتنين اللي جايين دول تناقص. كده ايه، هناخد الحلقة الامامية والحلقة الامامية مع بعض، واللي في الخيط واخرج منهم الاتنين، واللي في الخيط واخرج من حلقتين. هرجع تاني 5 حشو، 1 2 3 4 5، وتاني تناقص، تاني ارجع 5 حشو، 1 2 3 4 5، وبعمل تالت تناقص،
بعد كده بعمل 2 تزايد، يعني بشتغل فوق كل غرزة مرتين كده، 1 وتاني في نفس الفراغ 2، والغرزة اللي بعدها تاني تزايد 1 2، ارجع اعمل تناقص، بعد كده 5 حشو 1 2 3 4 5 تناقص، نرجع 5 حشو 1 2 3 4 5، بعد كده تناقص، بعد كده 5 حشو 1 2 3 4 5. بنعدل طبعا ونظبط الشكل بتاعنا، هيبدأ خلاص بقى الشكل معانا يتجسم. السطر اللي جاي هنشتغله ايه؟ هنشتغل 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص 4 مرات، بعمل 2 حشو تناقص، بعد كده بعمل 2 حشو، بعد كده تزايد، بعد كده 2 حشو. هرجع تاني هعمل 1 تناقص، يعني تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو 4 مرات. في النهاية بيكون عندي 36 غرزة حشو. تاني بكرر لكم السطر ده بيكون ايه؟ بيكون عندي 2 حشو تناقص، بكرر ده 4 مرات، بعد كده بعمل 2 حشو تزايد وبعديهم 2 حشو، ارجع بعمل تناقص 2 حشو 4 مرات، في النهاية بيكون عندي 36 غرزة حشو. يلا نشتغل مع بعض. في البداية كده اهو، بسم الله الرحمن الرحيم، بعمل 2 حشو كده، 1 2، وبعد كده بعمل تناقص، دي اول مرة، تاني مرة 2 حشو 1 2 وتناقص، تالت مرة 2 حشو 1 2 وتناقص، رابع مرة 1 2 حشو وتناقص. كده كررنا 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص، بعد كده بعمل 2 حشو، دي الغرزة اللي بعديهم اهي كده، 1 2، بعديهم تزايد 1 وتاني في نفس الفراغ، التزايد اللي هعمله 4 مرات، واسفة طبعا ان انا قلت تزايد مرة واحدة في البداية، لكن هو التزايد 4 مرات، يبقى كده 1 واللي جاية كمان تزايد 1 2، واللي رقم 3 اهي تالت مرة تزايد 1 2، ورقم 4 تزايد، وهو التزايد الأخير عندي هنا 1 2. بعد كده 2 حشو، دي اهي اللي بعدها 1 عفوا 2، هرجع اعمل تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو 4 مرات لغاية طبعا نهاية الراوند بتاعي. كده تناقص 1
و2 حشو كده، 1 2. هرجع تناقص، ده تاني مرة عندي، و2 حشو عفوا، 1 2. تالت تناقص، 1. وبعد كده غرزتين حشو، 1 2. نرجع رابع تناقص والأخير وغرزتين حشو. كده نكون وصلنا لنهاية الراوند بتاعنا، وأصبح معانا كام العدد؟ أصبح معانا 36 غرزة حشو. طيب السطر اللي جاي بنشتغله ازاي؟ بنشتغل 4 حشو تناقص 6 مرات. بعمل 4 حشو تناقص كده، 1 2 3 4. وبعد كده تناقص كده، 1 2 مع بعض. هكرر دوت بقى لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند، 4 حشو تناقص 4 حشو تناقص 4 حشو تناقص، لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي بيكون معايا 30 غرزة حشو. طبعا الوش بتاعنا بدأ خلاص يوضح الملامح بتاعته. هكمل السطر دوت وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلاص خلص السطر بتاعي، وزي ما احنا شايفين خلاص الملامح بتاعتي بدأت تبان جدا، او خلاص بانت، خلاص ظهر معايا الوش بتاعي. السطر اللي جاي بعمل ايه؟ بعمل تناقص تاني، بشتغل 3 حشو تناقص 3 حشو تناقص 6 مرات. طبعا بنكرر دوت 3 حشو تناقص لغاية ما بوصل لنهاية الراوند بتاعي. في نهاية الراوند هيكون معايا 24 غرزة حشو كده، 1 2 3. وبعد كده بعمل تناقص وبكمل الراوند بتاعي طبعا لغاية نهاية الراوند، 3 حشو تناقص 3 حشو تناقص حتى اصل الى نهاية الراوند بيكون معايا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني وكده خلصنا الراوند بتاعنا. السطر اللي جاي بنعمل 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص، تكرار طبعا 6 مرات لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. احنا كده خلاص بدأنا نحشي الفايبر، عشان بعد كده الفتحة او الدائرة بتاعتنا هتكون صغيرة، مش هتسمح لنا ان احنا نحشي الفايبر بتاعنا. كده بعمل 2 حشو، 1 2. وبعد كده تناقص. في النهاية هيكون معايا 18 غرزة حشو. بكمل بقى الراوند بتاعي كله 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو تناقص لغاية ما بوصل لنهاية الراوند كده، 1 2. وبعد كده بعمل تناقص. في النهاية زي ما قلنا مع بعض هيكون معايا 18 غرزة حشو بالشكل دوت. هكمل وارجع لكم. بالشكل ده خلاص خلصت الراوند بتاعي. السطر اللي جاي هنعمل مرتين بس تناقص. ليه؟ لان انا محتاجة اوصل لنفس الحجم او نفس عدد الغرز الخاصة طبعا بالغرز بتاعتنا اللي ختمنا بيها هنا في الرقبة، وكانت 16 غرزة حشو. احنا كده معانا 18، يعني محتاجين نعمل مرتين كمان تناقص. اذا هنشغل 7 حشو تناقص 7 حشو تناقص، يعني مرتين بس. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7. وبعد كده نعمل غرزة تناقص، برجع اخد 7 1 2 3 4 5 6 7. واخر غرزتين عندي بيكونوا تناقص. بالشكل ده خلاص بتكون انتهت معايا الراس زي ما احنا شايفين. بظبط بقى ايه الشكل بتاعي، طبعا فايبر
الراس لما باجي احشيها يا جماعة بحشيها، يعني لو بتحشي الجسم 100% احشي الراس 75%، عشان خاطر طبعا لسه هتتطرز معانا، فما تكونش صعبة معاكم ايه ومتعبة. طبعا انا هظبط بقى الفايبر مع السلك بتاعي دوت، وبنركب الراس في المكان ده زي ما احنا شايفين. هو طبعا بيكون هنا، بس لسه يعني هفضي شوية من الفايبر عشان اعرف ادخل ايه السلك بتاعي. في المرحلة دي هسيب خلاص بقى الراس، لسه مش هنطرزها دلوقتي. قبل ما نبتدي التطريز بتاعنا هنبتدي نعمل الجلابية بتاعت جدو فنانيس. في المرحلة دي خلاص احنا كده بعد ما خلصنا الراس بتاعتنا، انا فضيت شوية من الفايبر بحيث يسمح لي طبعا ان ادخل ايه الراس بتاعتي مكان السلك دوت بالشكل دوت. وفي المكان ده هنثبت الراس، بس مش هثبتها دلوقتي لان لسه طبعا هنطرز الملامح بتاعتنا. هنكمل العباية او الجلابية. بقفل عقدة بداية وباجي من هنا الحلقات اللي احنا كنا سايبينها، الحلقة الأمامية باجي بسحب الخيط الحلقة بتاعتي من الجديدة منها، وهرتفع سلسلة، وفي داخل نفس الحلقة اللي سحبت الخيط هشغل غرزة حشو، وكل حلقة هتقابلني هشغل فيها. بصوا احنا طبعا الحلقات الأمامية باينة واضحة قدامي اهي، كل حلقة بدخل فيها بشغل غرزة حشو من تحتها كده بالشكل ده. كده شغلنا 2 3، وبكمل بقى الراوند بتاعي كله فوق كل حلقة من الحلقات دي بشغل غرزة حشو عادية جدا في نفس الفراغ. في النهاية طبعا هيكون معايا 48 غرزة حشو زي ما احنا طبعا كنا سايبين السطر ده على 48 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وخلصت الراوند بتاعي، بس انا عملت تعديل انتوا مشفتوهوش. انا كنت اشتغلت معاكم طبعا واشتغلنا من تحت كده، وكان طبعا ايه الوش بتاعنا كده، يعني انا اشتغلت من الاتجاه ده، بدأت في اول غرزة من هنا صح، وبعد كده مشيت للشمال. لا انا عملت تعديل، فكيت الشغل تاني واشتغلت للاتجاه دوت، مشيت على اول غرزة كانت للعكس من هنا اللي هي كانت طبعا هنا من فوق. فطبعا انتوا هتعملوا نفس التعديل دوت وهتشتغلوا كده، عشان انا كنت عايزة الجلابية نازلة لتحت، لكن لو اشتغلنا من تحت كده وصلت الخيط بتاعي من المكان دوت هنبص نلاقي الجلابيه بتاعتي هتكون طالعه لفوق كده. فانا ايه انا عدلت الشغل كده واشتغلت على الغرز بتاعتي بالاتجاه ده. طيب احنا كده معانا 48 غرزه حشو، واحنا محتاجين يعني طبعا عشان ننزل العبايه تكون مرتاحه محتاجين نعمل بس شويه تزايد، سطر واحد بس تزايد. التزايد بتاعي هيكون هنا في الغرزه رقم كام، بشتغل 8 غرز، بس نحط الماركر بتاعنا الاول. هنشتغل 8 تزايد 8 تزايد 8 تزايد لغاية نهاية الراوند، هيكون معايا 54 غرزة حشو. خلاص انا بشتغل بقى ريدي كده على طول في نفس المكان، ما بعملش اي ارتفاعات. ليه؟ لان انا خلاص الارتفاع كان في اول غرزة تحت بس كده 1، وببتدي اشتغل بقى لغاية تحت كده تحت حرف الفي عادي، 2 3 4 5 6 7 8، وبعمل تزايد في الغرزة الرقم 9، وبكرر ده طبعا لغاية نهاية الراوند كده 1، وتاني في نفس الفراغ 2. بالشكل دوت في النهاية زي ما قلتلكم بيكون معايا 54 غرزة حشو. طبعا الخط اللي احنا ايه شايفينه دوت بيكون فيه الحزام، لما نيجي نعمل الحزام هنركب الحزام في المكان دوت. اذا مش عاوزين اللون البني خالص يبان معاكم، هتشتغلوا المكان اللي احنا طبعا كنا قبل ما نضيف اللون الاخضر، هتضيفوا اللون الاخضر في السطور اللي احنا بنشتغلها هنا في الجزئية اللي تحت، هتزودوا سطر هنا
وتشتغلوا اللون الاخضر، وبعد كده ترجعوا تشتغلوا بقى المكان اللي هتضيفوا فيه المكان بتاع الجلابية. هتشتغلوا مرة على الحلقة الامامية ومرة على الحلقة الخلفية زي ما عملنا، بس مش هنشتغل مرة على الحلقة الخلفية والحلقة الامامية عند تغيير اللون، لا، هنغير اللون تحت سطر، يعني في السطر اللي قبل منه، ونشتغل سطر عادي باللون الاخضر، وبعد كده نبتدي نعمل الحركة طبعا، او الخطوة اللي احنا عملناها ان احنا نشغل مرة على الحلقة الخلفية ومرة على الحلقة الامامية. بالشكل دوت مش هيظهر لك الخط البني ده، لكن انا ما يفرقش معايا ان يظهر الخط البني او لا. ليه؟ لان احنا طبعا انا عايزه المكان ده يكون تحديدا كمان لمكان الحزام، يعني انا كنت حابه انه يكون بالشكل ده. بس هكمل بقى السطر دوت 8 حشو تزايد 8 حشو تزايد حتى نهايه الراوند، وبعد كده هشتغل خلاص بدون تزايد لغايه ما اوصل الى المكان طبعا اللي احنا عاوزينه لارتفاع العبايه او الجلابيه الخاصه بجدو فنانيس. مش هحدد كام سطر لان انا هشتغل لغايه ما اوصل طبعا للارتفاع اللي انا محتاجاه، وبعد كده هرجع لكم وهقول لكم انت اشتغلت كام سطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلاص انا كده ارتفعت الطول الخاص طبعا بالجلابيه او العبايه الخاصه بجدو فنانيس. زي ما احنا شايفين عدد السطور من وقت ما احنا اضفنا اللون الاخضر لغايه ما نزلت تحت كان 20 سطر. واشتغلت كمان الحزام، وهنشتغله دلوقتي مع بعض ونشوف بنشتغله ازاي. الحزام بيكون عباره عن دائره مكونه، طبعا هنقول العدد دلوقتي مع بعضينا، بس جبت لكم ورقه وقلم وجيت عشان نكتب مع بعض الاعداد والارقام عشان تكون سهله وبسيطه معانا بسرعه، الحاجات اللي هي الخفيفه دي. وزي ما احنا شايفين كمان عملت الطاقيه وعملت كمان الكوفيه بتاعته، هي كل واحده فيهم طبعا منفصله عن التانية لكن انا ملبساهم في بعض كده عشان يكونوا طبعا طبيعيين. وكمان حددت مكان العين، وهوريكم تحددوا مكان العيون ازاي وترسموها ازاي عشان خاطر نبتدي نطرز مع بعض. اولا الحزام معانا، ودي طبعا الانف بتاعتنا اهي الحزام. بسم الله. هو طبعا لونين زي ما احنا شايفين، انا عملته باللون الاصفر والفوشيا لان ده المتوفر عندي، لكن انتوا لو متوفر عندكم الوان تانية هي طبعا النبيتي واللون الاصفر. هنستخدم 6 سلسلة باللونين زي ما اتفقنا مع بعض، وبعد كده هقفلهم بمنزلقة. يبقى عندنا هنا 6 سلسلة ونقفلهم بمنزلقة. بعد كده هشتغل عليهم 6 حشو، هما كده كده اساسا 6 سلسلة، هنشتغل عليهم 6 حشو ونشتغل حلزوني داير داير لغاية ما اكمل 36 سطر. دي كده بالنسبة للحزام. طيب بالنسبة للطاقية، الطاقية بتاعتنا هنبتديها بدائرة سحرية، عندنا علامة الدائرة السحرية اهي، وداخل الدائرة السحرية هنشغل 6 حشو تزايد في كل الغرز، هيبقى معايا 12 حشو في السطر رقم 2 هنا تزايد كل الغرز. السطر رقم 3 هيكون عندي تزايد في الغرزة رقم 2، هيبقى معايا 18 حشو في تزايد في رقم 2، يعني بشغل غرزة حشو عادية وبعد كده الغرزة اللي بعدها فيها مرتين. السطر اللي بعده فيه تزايد هيكون 24 حشو. ازاي؟ ان احنا بنعمل تزايد في رقم 3، تزايد في الغرزة رقم 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد كده بيكون عندي 5 سطور ثبات ب24 حشو. هرجع تاني هعمل تزايد، هيكون معايا 30 غرزة حشو. طيب 30 غرزة حشو بيكون التزايد عندي في رقم كام؟ في رقم 4، يعني بشغل 3 غرز حشو بدون تزايد، وفي رقم 4 هي دي اللي بعمل فيها التزايد. بعد كده هيكون عندي سطر ثبات ب30 حشو. بعد كده بيكون عندي 36 غرزة حشو، نبتدي نعمل تزايد تاني في رقم 5. بيكون عندي 36 حشو في السطر دوت، بيكون عندي طبعا بشغل 4 غرز بدون تزايد، وفي رقم 5 في تزايد في رقم 5 بالشكل ده. بتكون خلصت طبعا الطاقية معانا. هنبتدي بقى نقول العمامة، وطبعا دي اهم حاجة عندي بصراحة، انا حبيت ان انا اتقن فيها جدا وابدع فيها زي ما انتم شايفين، لان كتير من البنات عاملينها طبعا وعاملين جدو فنانيس، وهي مش حكر ليا طبعا الفكرة، وفي بنات كتير عاملين، لكن كل واحد فينا بيحاول يجتهد على قدر الامكان
وبيشغل بطريقته بالاعداد الخاصه بيه، وبيحاول يطلع الابداعات الخاصه بيه طبعا في القطعه اللي هو بيشكلها، وبيعمل مع نفسه قطعه فنيه، وربنا يساعد الجميع يا رب. شفت طبعا في صور على الفيسبوك بتكون جايه بشكل دائري، بس دائري، مش جايه بالشكل دوت، مش بالتقسيمه دي. انا حبيت ان هي تكون طبعا زي جدو فنانيس بالظبط، ان هي تكون بدايه الدائره عندي ضيقه شويه، وترجع توسع، ترجع تضيق تاني، ترجع توسع، ترجع تضيق. بالشكل ده بتديني شكل بجد العمامه زي ما احنا شايفينها اهي. احنا لما نيجي نلبسها للطاقيه بتكون ده شكلها. هتكون عندي في البداية اللي نقول العمامة او الكوفية، هبتديها بدائرة سحرية بردك فيها 9 غرز حشو. الالوان اللي بنستخدمها فيها عندي طبعا اللونين، الفوشيا الاصفر ده اساسي يعني مش هنغيره، ممكن بس تستبدلي. بس عايزه اقول لكم على حاجه، الطاقيه كانت باللون الاصفر دوت، والعمه كانت بخيوط اليز ديفا اللون المختلف شويه، لان احنا بنعمل اختلاف يعني صحيح درجه بسيطه، لكن لون الطاقيه مختلفه شويه عن لون العمام. يبقى احنا استخدمنا لونين، الفوشيا والاصفر، لكن ممكن زي ما قلت لكم لو في عندكم متوفر النبيتي هتستخدموا النبيتي والاصفر. يبقى احنا عملنا دائره سحريه بداخلها 9 غرز حشو. بعد كده هيكون عندي تزايد، هنعمل حشو حشو تزايد، وهكذا طبعا لغايه ما بوصل الى نهايه الراوند، حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد. بيكون عندي التزايد في السطر دوت 3 مرات، في النهايه بيكون عندي 12 غرزه حشو. هرجع بردك اعمل حشو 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 تزايد. يعني التزايد عندي هنا هيكون في الغرزه رقم كام؟ في الغرزه رقم 4. في السطر التزايد الاول كان عندي حشو حشو تزايد، يعني في السطر في الغرزه رقم 3 اشتغلت حشو لوحدها وحشو لوحدها، وفي رقم 3 اشتغلت التزايد بتاعي، بقى معايا 12 غرزه حشو في النهايه. طيب هنا عندنا حشو حشو حشو، يعني 3 غرز بدون تزايد، والغرزه رقم 4 هي اللي فيها التزايد. طب هنا دي نكتب هنا رقم 3 اهي، ودي رقم 4، التزايد في رقم 4 هنا، وهنا في التزايد في رقم 3. بكرر دوت 3 مرات، بنكرر تكرار 3 مرات. هيكون معانا في النهاية 15 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بعد كده برتفع سطرين ثبات، 2 سطر ثبات ب15 حشو. هرجع تاني اعمل حشو حشو حشو، المرة دي بقى تناقص في رقم 4. ارجع السطر اللي بعده حشو حشو، يعني 2 حشو تناقص في رقم 3. وبعتذر طبعا على خطي، كل خريجي كلية التجارة بيكون خطهم سيء للغاية كده، لاننا كنا بنكتب كتير وحسابات وميزانيات وكده، فخطنا ما كانش لطيف بصراحة بالشكل ده. وبفضل اكرر بقى الخطوات بتاعتي دي. بضيف طبعا في نهاية السطر دوت الاخير بضيف اللون الجديد، وبشتغل بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. طيب الانف قبل ما نبتدي نشتغل عملي، الانف هبتديها بدائرة سحرية، بس هشتغل فيها بإبرة رقم 1 مليمتر. خلاص يا جماعة، دائرة سحرية بداخلها 6 حشو. بعد كده هعمل تزايد في أول غرزة بشتغل فيها مرتين، وبعد كده هرجع أعمل حشو حشو تزايد حشو حشو. يعني أول واحدة اشتغلت فيها حشو، تاني واحدة وتالت واحدة بدون تزايد، تالت واحدة هيكون فيها تزايد، وبعد كده الاتنين اللي بعديهم هيكون حشو حشو عادي بدون تزايد زي ما احنا شايفين. السطر اللي بعده هيكون ثبات، العدد معانا طبعا بقى 8، بنفس العدد 8 غرزة حشو، وعلى كده خلاص. وبقفل الانف بتاعتي زي ما احنا شايفين، وكده مش فاضل معانا غير الفيست اللي هو السديري. طبعا لما نيجي نعمله هقول لكم الاعداد بتاعته. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا هنبتدي نعمل الحزام بتاعنا. في البداية انا استخدمت في الحزام اللي هو اللون الاصفر العادي دوت، اللي هو يعني لونه مستردة شوية.
هسيب مسافة من الخيط، بسم الله الرحمن الرحيم، وهدخل بالإبرة بتاعتي هلف الخيط وهخرج. احنا طبعا هنا بنشتغل بإبرة رقم 1.4 مليمتر، لكن الأنف بس الوحيدة اللي اشتغلتها بإبرة رقم 1 مليمتر علشان خاطر حجمها يكون صغير. هرتفع بسم الله 1 2 3 4 5 6، وفي النهاية طبعا عندي أول سلسلة طبعا احنا اشتغلناها مع بعض بروح لغاية عندها وبقفل بغرزة منزلقة. بعد كده برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، ونفس المكان اللي انا واقفة فيه بشغل فيه غرزة حشو. اول غرزة عندي كده 1 2 3، بنشغل طبعا في الحلقة الخلفية من السلاسل 4 5 6، وهي اخر غرزة موجودة عندي في الراوند بتاعي. هبتدي اعدل شغلي بقى بالشكل ده. خلاص انا هبتدي اشتغل على غرز عادية، بجيب بس الماركر بتاعي فتلة بلون مختلف او الدبابيس زي ما انتوا حابين اللي بتحبوا تشتغلوا. بروح لاول غرزة عندي هنا اهي، ده تاني راوند بشتغله خلاص بقى تحت حرف الفي عادي. بظبط المكان الاول لان هو بس بيكون في البداية ايه واسع شوية، لكن بنظبط طبعا اول غرزة عندنا اهي 1، ودي تاني غرزة بجيب طرف الخيط طبعا من البداية بخفيه معايا. حاول طبعا شغلي يكون ضيق، بس طبعا انا ممكن بكون مش مالكه ده شويه لاني ورا الكاميرا وبعيد شويه عن الشغل، فايه مش متحكمه فيه قوي يا جماعه، يعني انتوا تقدروا تتحكموا فيه اكتر مني. كده 3 4 5. ده تاني راوند بالنسبه لي يا جماعه اهو. احنا كده عدينا ايه صح ولا غلط؟ احنا كده لا فاضل لنا 2. يبقى دي رقم 5 ودي رقم 6. في رقم 6 هغير اللون، هلف الخيط وهخرج بالشكل ده من الحلقة. الحلقتين اللي معايا طبعا اللي في الاخر دول بغير، بجيب اللون بتاعي التاني بلفه بسم الله، بلفه حلقة على الهوا بالشكل ده وبدخل داخل الحلقة، بقفل عقدة بداية، بسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة، بشيل الماركر، انا مش محتاجة الماركر في الراوند ده. بدخل بقى بشغل فوق كل غرزة غرزة حشو، وبخلي معايا طبعا طرفين الخيط اللي انا بخفيه اللي هو بداية الخيط دوت، والخيط الاصفر لاني هسحبه تاني من فوق. بنشتغل سطرين بكل لون. كده بشتغل عدد الغرز بتاعي بالشكل دوت طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. كده 3 4 5 6. ارجع تاني بشتغل على نفس العدد 1 2 3 4 5. وفي رقم 6 معايا حلقة هدخل طبعا في الغرزة بتاعتي، انا مش عايزة بس ادخل الناحية التانية اهي، بدخل غرزتي بسحب الخيط وبخرج، بيتبقى معايا حلقتين. هسيب بقى اللون الفوشيا او النبيتي ايا كان بتشتغل بايه، وهسحب باللون الاصفر اللون المختلف بتاعي، وارجع تاني واشتغل بقى تاني اهو. بخلي معايا طبعا طرف الخيط التاني في ظهر حرف الفي، واشتغل بقى الست غرز بتوعي على 6 غرز، وارجع تاني 6 غرز، يعني في كل لون بشتغل سطرين ب6 غرز حشو زي ما احنا شايفين.
بشكل دائري حلزوني مستمر لغاية طبعا ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه زي ما احنا شايفين. وزي ما قلت لكم انا هنا اشتغلت 36 سطر بنفس العدد. في النهاية قفلت في الغرزة طبعا اللي بعد الاخيرة بغرزة منزلقة وسحبت الخيط لفوق زي ما احنا شايفين، وهنخيطه دلوقتي مع بعض. بجيب طبعا ايه ابرة تكون تسمح بدخول الخيط بالشكل ده، وبجيب الشخصية بتاعتي زي ما قلت لكم المكان اللي بركب فيه الحزام هو المكان اللي ايه فوق الخط طبعا اللي باللون البني اللي احنا ضفنا فيه اللون الاخضر بشكل جديد. عادي خالص مفيش اي مشكلة، انا في المكان اللي انا فيه اهو من نفس المكان، وباجي الناحية التانية بشبك بطريقة تلقائية جدا. انا ما بعملش حاجة يعني اختراع. بالشكل ده بشبك الطرف ده مع الطرف ده بالشكل ده. بس كل اللي انا عايزه اعمله بس هعمل ايه، هاخد معايا مره بشبك كمان في اللون الاخضر بحيث ان الحزام ما يكونش ايه مهزوز ومش مظبوط. بس بالشكل ده اهو كمان مره. عشان الابره بس تخينه والشغل ده. بس خلاص انا بالنسبه لي بالشكل ده بس هثبت الخيط بتاعي. كمان مره. خلاص هسيب بس مسافه من الخيط وهقص، والمسافه اللي سبناها بدخل من الداخل من اي مكان عندي وهسحب بقى ايه الفتلة اللي هي الجديدة دي. وممكن بلاش ممكن ما تسحبيهاش في الجسم، يعني تسحبيها في الجسم ممكن عادي، او تسحبيها داخل الحزام نفسه ايا كان بقى، يعني ايا تفضلي بالشكل ده اهو. خلاص كده ثبتنا الحزام بتاعنا، ومن قدام انا مش هثبته. عايزين تثبتوه مفيش مشكلة، بس انا مش هثبته، هو كده حلو مش محتاج ان احنا نثبت اكتر من كده. طيب كده انتهينا من الحزام، خلاص نجيبه على جنب. خلاص نفك دي كمان لان احنا قلنا الحزام بيتعمل ازاي، ونبتدي الطاقية بتاعتنا. الطاقية هنبتديها باللون اللي هو المستردة زي ما احنا اتفقنا مع بعض، لان الكوفية هي اللي هعملها بإليز ديفا الاصفر الفاتح ده مع اللون الفوشي. هنبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط بالشكل ده بدائرة سحرية على شكل الاكس زي ما احنا شايفين، وهلف ايدي الناحية التانية. هدخل بالابرة بتاعتي تحت الحلقة الاولى وهكون فوق الحلقة التانية وهسحبها بالشكل دوت. هخرج الخيط من ايديا واتأكد طبعا ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية بتاعتي. هرفع الخيط طبعا بتاعي المتصل بالبقرة، بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منه بالشكل ده، بكون عملت سلسلة. السلسلة دي قفلت لي الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت هي ارتفاع غرزة الحشو. اول راوند عندي احنا خلاص ارتفعنا ارتفاع غرزة الحشو. اول راوند بيكون 6 غرز حشو، يعني بدخل في الدائرة السحرية وبشغل 6 غرز حشو كده. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. بعد كده بقفل الدائرة السحرية بتاعتي خالص وبجيب الماركر. تاني سطر بيكون عندي تزايد فوق كل الغرز، بنشتغل بقى عادي تحت حرف الفي. ده اول فراغ اهو، هشتغل فوقيه مرتين، بس هو اول فراغ بيكون ضيق شوية كده. 1 وتاني في نفس الفراغ. 2 وكل الغرز بتاعتي بشغل فوقيها مرتين كده. 1
2 في رقم 2، رقم 3 1 2، رقم 4 1 2 5 1 2، ورقم 6 واخر غرزة عندي 1 2. نرجع تاني نشيل الماركر ونحطه في بداية الراوند الجديد. السطر الجاي بيكون عندي تزايد في الغرزة رقم 2، يعني اول غرزة بشغل فوقيها مرة واحدة بس، والتانية بشغل فوقيها مرتين، واحد تاني في نفس الفراغ 2، وبكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي كله. اول غرزة بشغل فوقيها غرزة واحدة بس، وتاني غرزة بشغل فوقيها مرتين، واحد تاني في نفس الفراغ 2، وبكرر ده طبعا لغاية ما بخلص الراوند بتاعي. واحد 2 1 2 1 2، وبرجع تاني 1، واخر غرزة عندي طالما بعمل تزايد لازم تختم بعدد زوجي من الغرز، يعني لازم يكون فيها 2 كده عددنا مظبوط. ده 1 2. في السطر دوت بقى معايا 18 غرزة حشو. السطر اللي جاي لسه بعمل تزايد، التزايد بتاعي بيكون في الغرزة رقم 3، يعني بعمل حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد لغاية طبعا ما بخلص الراوند بتاعي. كده 1 بدون تزايد، و2 بدون تزايد، فوقيها غرزة واحدة، رقم 3 هي اللي بشغل فوقيها مرتين. كده 1 2، برجع تاني بكرر 1 بدون تزايد، و2 بدون تزايد، 3 بس هي اللي بعمل فيها مرتين، 1 2، وطبعا بكرر ده طبعا لغاية ما بخلص الراوند بتاعي. في نهاية الراوند بتاعي هيكون معايا 24 غرزة حشو. بعد كده هشغل 5 سطور بشكل ثابت، يعني فوق كل غرزة غرزة واحدة بس، لغاية طبعا ما بوصل للسطر اللي احنا هنبتدي نعمل فيه تزايد تاني. هكمل السطر ده بالتزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 3، والخمس سطور الجايين هيكون بدون تزايد خالص، يعني كل غرزة فوقيها غرزة. هكمل وارجع لكم. بالشكل ده خلاص خلصت الخمس سطور ثبات زي ما احنا شايفين، بالعدد بتاعي هو 24 غرزة حشو. السطر الجاي هيكون التزايد عندي في الغرزة رقم 4، يعني بشغل حشو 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 3 حشو بدون تزايد، وفي رقم 4 بشغل مرتين. كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وبكرر دوت على مدار الراوند بتاعي كله حشو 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 تزايد حشو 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 تزايد، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. كده بكون خلاص خلصت الراوند بتاعي كله. الراوند الجديد بيكون عندي التزايد في الغرزة رقم 5، يعني بشغل 4 غرز حشو بدون تزايد، وفي رقم 5 بشغل تزايد. كده 1 حشو حشو، كده رقم 2 حشو، رقم 3 حشو، رقم 4 كمان، ورقم 5 هي اللي بيكون فيها عندي التزايد، يعني بشغل فيها مرتين. كده حشو حشو، وبكرر دوت كمان 5 مرات. التكرار عندي بيكون 6 مرات، احنا عملنا منهم مرة، فاضل لنا كمان 5 هكملهم طبعا بنفس الطريقة دي. وبعد طبعا بكمل الراوند بتاعي بيكون خلصت الطاقية بتاعتنا. الطاقية بتاعتنا اهي بتكون بالشكل دوت. طيب ايه ناقص للطاقية بتاعتنا؟ ناقص ان احنا نعمل فيها، بجيب لون بني لون براون، اما تستخدمي اللون طبعا النوع اللي انت استخدمتيه واحنا بنشغل الجسم نفسه في البنطلون، او اي نوع موجود عندك. وده كان عندي اهو. بنلضم كده فتلة حلوة. وباجي من داخل الطاقية بتاعتنا اهي، باجي من المنتصف كده
بدخل، وكل اللي انا محتاجاه ان انا بعمل بس ايه خطوط. هاجي هنا اهو من هنا لهنا وهنزل وهخيط كده في الاتجاه ده زي ما احنا شايفين. هرجع تاني ادخل في نفس الفراغ عندي في المنتصف، اهي، وباجي في جنب تاني بشكل بسيط جدا. انا مش بعمل حاجة ايه معقدة، احنا بنعمل حاجة سهلة جدا وبسيطة. عايزة تعملي مجموعة سلاسل وترجعي تشتغليهم تثبتيهم على الطاقية مفيش مشكلة، بس انا شايفة ان هي مش محتاجة اكتر من اللي احنا بنعمله ده زي ما احنا شايفين اهو. وطبعا الخيط فك معايا، فانا ايه هلضمه وهكمل بنفس الطريقة دي وهرجع لكم تاني بالشكل ده. كده خلاص خلصت الجوانب بتاعتي كلها، وهنا هرجع تاني بقى ادخل من المكان بتاعي ده. كل اللي انا محتاجاه ان انا بعمل بس اعمل حاجة بسيطة كده من فوق، عايزة بس اجمع ايه الشكل بتاعي كده. حاجة بسيطة كده، مجرد بس ان انا عايزة اعمل ايه كرة زنطاطة كده من فوق للطاقية بتاعة جدو فنانيس. خلاص انا مش محتاجة اكتر من كده. هاجي بقى بدخل من الداخل بالشكل ده. خلاص كده خلصت الطاقية معايا، والخيط بتاعي دوت كده كده هسيبه بقى عادي من الداخل مفيش مشكلة، او اقصه مفيش اي مشاكل، لان كده كده هنثبت الطاقية مع الشخصية. طبعا احنا هنا دوت قلم كحل عادي، انا بس معلش سامحوني لاني ما لقيتش الوان عندي وما ينفعش ننزل الفترة دي. فانتوا اكيد طبعا شفتوه في بداية الفيديو وقلتوا القلم الكحل ده بيعمل ايه على التيبل. لا انا بس محتاجاه هنا. ادي بس ايه حدود للطاقية بتاعتي زي ما احنا شايفينها، المكان اللي احنا ايه عملنا فيه الخطوط بتاعتنا، بس بيدي شكل ايه جمالي. لكن طبعا احنا لو في امكاننا ان احنا طبعا في فترة ان بننزل بنجيب لها الوان اكليريك وبنلون طبعا الاماكن دي بالالوان، بتكون طبعا جزء ايه من الميك اب اللي بنستخدمه للشخصية بتاعتنا. خلاص كده شكرا ميرسي جدا. بالشكل ده كده خلاص الطاقية بتاعتي خلصت، مش متبقي معايا غير ايه العمة بتاعت جدو فنانيس زي ما احنا شايفينها اهي. طبعا بعد ما خلصتها بعملها طبعا قطعة واحدة وبعد كده بشبكهم في بعض، بسيب مسافة من الخيط. المسافة من الخيط دي بتساعدني في ان انا طبعا بخيطها بعد كده في الرأس زي ما احنا شايفين. بس هنسيب دلوقتي دي، احنا كده كده خلاص شكرا ليها. نعمل الانف دلوقتي كده على السريع. بستخدم طبعا استخدمت خيط اليس ديفا، هو اللي استخدمت بيه طبعا الوش اللي احنا اشتغلناه او الجسم زي ما احنا شايفين. لكن انا عشان بس اشتغلت خلاص الانف فهشتغلها معاكم بخيط تاني مختلف ولون كمان يكون افتح شوية تبان معاكم اكتر. طيب الانف معايا كانت دائرة سحرية، ابرة رقم 1 مليمتر، والخيط ده نفس السمك على فكرة. ده كان خيوط مصر البيضة ومن اجود انواع الخيوط القطن الجميلة. بعد ما برتفع سلسلة طبعا بشغل 6 غرز حشو داخل الدائرة السحرية. بسم الله كده 1 2 3 4 5
6. وانتوا طبعا بتشتغلوها بنفس لون البشرة يا جماعة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. كل اللي انا بعمله ايه، اول غرزة عندي بيكون فيها تزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين، ده 1، وفي نفس الفراغ تاني 2، برجع في رقم 2 و3 بشغل فيهم حشو واحدة بس، يعني تزايد حشو حشو كده حشو، واللي جاية كمان حشو، اللي جاية تزايد وهرجع حشو حشو، دي كمان تزايد اهي، يعني بشغل فيها مرة وتاني في نفس الفراغ 2، ارجع يتبقى معايا حشو حشو، بشغل فوق كل واحدة فيهم حشو واحدة بس كده 1 2. بالشكل ده بقى معانا كام؟ بقى معانا 8 غرزة حشو في السطر اللي جاي كله، بيكون حشو فوق كل حشو لغاية ما بيفضل معايا ثابت 8 غرزة حشو. في النهاية هيكون طبعا معايا الشكل زي ما احنا شايفينه بالشكل ده اهو، بخيط اليس ديفا زي ما احنا شايفين اهي، بتديني شكل الانف بطريقة جميلة جدا وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. دخل بس الخيط الزيادة دوت هنا، بنثبتها فين؟ انا طبعا مش هثبتها على الفيديو في الفيديو لان هتاخد وقت طويل جدا، وانا مش عايزه اطول عليكم اكتر من كده، هي الشخصيه طويله لوحدها. بنثبت فين؟ شايفين الخط اللي هو طبعا عندي هنا اهو في الخطوط، اخر الخطوط انا عندي الخدين اهو، الخط ده الخط اللي هو بيكون ما بين الخدين. بحط بقى الانف بتاعتي في المكان دوت وبخيط زي ما احنا شايفين، وهي جايه طبعا زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهي، بخيطها في المكان ده. طيب قبل ما بنخيط كمان الانف بتاعتنا، نعمل بقى ايه؟ العمة بتاعت جدو فنانيس. العمة زي ما احنا شفنا، احنا خلاص مش محتاجين ابرة رقم 1 ولا الخيط البني ولا المستردة، احنا بس محتاجين اليز الاصفر ومحتاجين اللون الفوشي. اول حاجة طبعا بعملها بقول بسم الله الرحمن الرحيم، عملت دائرة سحرية بداخلها، طبعا نقفل السلسلة، بداخلها 9 غرز حشو. بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9. خلصت ال9 بروح شادة الخيط بتاعي، طبعا بقفل ايه عقدة البداية بتاعتي. هنجيب بقى ايه الماركر بتاعي، بدخل فوق اول غرزة تقابلني واشغل حشو. اول سطر طبعا هنا بيكون حشو، وتاني غرزة كمان بتكون حشو، وتالت غرزة بيكون فيها تزايد، يعني حشو حشو تزايد كده 1، وتاني في نفس الفراغ رقم 3 حشو كمان، برجع بكرر ده كمان حشو، واللي بعديها حشو، ورقم 3 فيها تزايد، يعني 1 2 في نفس الفراغ، بكرر ده لتالت مرة كده حشو حشو، واخر غرزة بيكون فيها تزايد، يعني بشغل فيها مرتين كده 1 2. احنا عملنا طبعا، احنا كان معانا العدد 9، عملنا تزايد 3 مرات، عملنا حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد، يعني زودنا 3 غرز على ال9، بقى معانا 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي كمان بيكون فيه تزايد، بيكون التزايد في الغرزة رقم 4، يعني بشغل حشو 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 3 مرات حشو فوق كل حشو، ورقم 4 هي اللي بشغل فيها التزايد بتاعي، يعني كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، بكرر دوت كمان مرة حشو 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 تزايد 1 2 في نفس الفراغ، وبرجع اكرره تالت مرة حشو حشو حشو
وفي تالت غرزة رابع غرزة بعمل تزايد 1 2. بالشكل ده بيكون معايا 15 غرزة حشو. بشتغل بقى سطرين ثبات فوق كل غرزة غرزة زيها لغاية طبعا ما بخلص السطرين دول، غرزة فوق كل غرزة بالعدد معايا 15 غرزة حشو. وبعد كده هرجع لكم نبتدي نعمل تناقص مع بعض ونضيف اللون الجديد. كده بيكون خلصوا معايا سطرين ثبات ب15 غرزة حشو. في السطر الجاي نبتدي نعمل تناقص تاني. اخر سطر كنا بنعمل فيه التزايد في الغرزة رقم 4، يبقى احنا بردك بنعمل التناقص في الغرزة رقم 4، يعني المكان اللي بتختمي فيه التزايد بتبدأي فيه التناقص. يعني بعمل بردك حشو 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 كده 3 حشو، وبعد كده باخد رقم 4 ورقم 5 مع بعض. برجع تاني حشو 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 3 حشو، وبعد كده 4 و5 مع بعض. بكرر ده لآخر مرة حشو حشو حشو. آخر غرزتين عندي بيكونوا فيهم تناقص 4 ورقم 5. زي ما احنا شايفين هي طبعا مش منتفخة كده من فراغ، لا احنا بنحشيها بالفايبر. بعد ما بوصل للمرحلة دي بجيب الفايبر بتاعي، كمية من الفايبر مش كتيرة طبعا لان زي ما احنا شايفين هي مجرد دائرة صغيرة. وبرجع بعمل بقى التناقص السطر الاخير من الكورة طبعا الاولى. والعمة بتاعتنا على فكرة بتكون كلها قطعة واحدة، ما تفتكروش ان انا بقعد اعمل كور واوصلها، لا هي قطعة واحدة. وفي النهاية بس بوصل الطرف ده بالطرف التاني اللي هينتج عندي طبعا بعد ما اخلص العمة. السطر ده بيكون التناقص غرزة رقم 3، يعني بشغل حشو حشو تناقص في رقم 3 ورقم 4. تاني برجع اعمل حشو حشو تناقص في الغرزتين اللي رقم 3 و4. اخر عندي حشو حشو، واخر غرزتين ببتدي اضيف فيهم اللون الجديد. طبعا انا كده ما هعمل تناقص معايا حلقة، بدخل في الحلقة رقم 4 والحلقة 3 و4 معايا كده 3 حلقات على الابرة في الخيط، واخرج بس من حلقتين، اتبقوا حلقتين هما دول الحلقتين اللي انا هضيف فيهم اللون الجديد بتاعي اللي انا بدخله. وبشغل نفس التكرار بقى الخطوات اللي احنا عملناها اهي بقى في العقدة بداية، وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين عندي على الابرة. الماركر في السطر الاول بس مش بكون محتاجاه. بشتغل على السطر الاول سطر زيه بالظبط كده 9 غرز حشو كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. برجع بقى اكرر السطر اللي جاي هيكون فيه تزايد في الغرزة رقم 3، يعني بعمل حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد 3 مرات. السطر اللي بعده بيكون عندي تزايد في الغرزة رقم 4، يعني حشو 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 تزايد، وبكرر ده 3 مرات طبعا على مسافة الراوند بتاعي كله. وبشتغل دوت وبكرر، وبعد كده اشتغل سطرين ثبات وارجع اعمل تناقص في السطر اللي بعده في الغرزة رقم 4 و5 مع بعض، يعني بشغل حشو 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 وبعد كده تناقص وبكرر ده 3 مرات. السطر الاخير بيكون عندي حشو حشو تناقص في رقم 3 و4. بكرر ده 3 مرات، وفي النهاية بضيف في اخر غرزة زي ما احنا شفنا هنا بالظبط اللون الاصفر تاني. برجع بقى اسحبه من جوه، بسيب اللون الفوشيا واسحب اللون الاصفر واشتغل بنفس الطريقة دي. انا اشتغلت كام كورة كده؟ اشتغلت بسم الله ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. واشتغلت انا ما اشتغلتش عشان اعمل عدد محدد، لا انا اشتغلت لغايه ما لفيت الدوران بتاع الطاقيه بتاعه جد وفنانير زي ما احنا شايفين
بالشكل ده. في النهاية خالص بعد طبعا ما خلصت الشغل بتاعي جيت هنا وقفلت طبعا ايه زي ما احنا بالظبط خيطنا الحزام، قفلت الطرف ده مع الطرف دوت، هو ده طبعا كان البداية الاصفر، قفلت الجزء ده مع الجزء ده زي ما احنا شايفين، وسبت ايه مسافة من الخيط علشان بعد كده نبدأ نثبتها في الراس زي ما احنا شايفين في المكان طبعا اللي احنا محتاجينه زي ما احنا شايفين. تعالوا بقى نشوف انا عملت ايه تحديد العينين ازاي. بس هنضف الدنيا بس وارجع لكم. رجعت لكم تاني، ودي الراس بتاعتنا زي ما احنا شايفين. هقول لكم ازاي بقى حددتها. انا كده كده اساسا رسمتها خلاص، بس هي سهله جدا وبسيطه. هنيجي احنا طبعا من غير طبعا اي اعداد، وقبل ما اقول الاعداد انا هقول الاعداد اكيد، لكن قبل الاعداد احنا بنجيب مكان الرقبه اهي زي ما احنا شايفين، ده المكان اللي فيه الرقبه بتاعتي. بطلع من عند الرقبه بالشكل دوت لغايه ما اجي لغايه المكان ده اهو. شايفين المكان اهو اللي انا حطيت ايدي عليه، المكان ده هو نفس المكان اللي انا طالعه فيه من عند الرقبه. لو ضغطت كده هلاقي نفسي وصلت المكان العين اللي انا محدده صح. يبقى دي الطريقه يعني بسيطه جدا اهي بدون اي اعداد. باجي هنا وبدوس في المكان ده. طيب احنا لو هنيجي بقى نعد، بعد بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الراس بتاعتنا صغيره مش راس كبيره، انا كنت شرحت تطريز العيون في راس كبيره قبل كده، بس طبعا الاعداد هتختلف عن هناك خالص. عندي هنا طبعا المكان اللي هو الدائره السحريه كده، 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 زي ما احنا شايفين انا عملت الحواجب ماشي في نفس المكان اللي انا طالعه ايه منه. عندي ايه من عند الرقبه اهو، حطيت ايه الماركر بتاعي هنا العلامة زي ما احنا شايفين. جبت كمان دبابيس نفس المكان اهو بنطلع منه، بسيب كام مسافة بقى 1 2 3، وبدخل في رقم 4 بحط العلامة بتاعتي في نفس طبعا ايه الحدود زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. طيب هشيل بقى العلامة اللي انا عاملاها دي الدبابيس، لان كده كده احنا راسمين والشكل واضح قدامنا. الدبوس بتاعي كان هنا النقطة اهي والنقطة اهي خلاص. انا باجي هنا اهو، انا واقفة عند الغرزة دي اوكي، بعد جنبها غرزة، الغرزة اللي جنبها هنا صح، بحط نقطة كمان، وباجي بقى من فوق باجي عند الغرزة دي من هنا النقطة بتاعتي اهي، بحط نقطة كمان فوقيه خلاص. يبقى مشيت غرزة واحدة بس لليمين، حطيت نقطة اهي ونقطة اهي، مشيت من النقطة دي للنقطة دي بخط كده خلاص. بعد كده عديت 1 2 3، حطيت 3 نقط اهم، مشيت بالخط ده كده. جيت من تحت في عند الخط الاخر غرزة عندي اهي، حطيت نقطة من تحت في نفس المكان اللي انا فيه خلاص، ومشيت غرزة واحدة بس اللي هي طبعا هنا، حطيتها بس في المنتصف بقى فوق في السطر اللي قبليه. يبقى انا نزلت من النقطة دي للنقطة دي بميل كده شوية، ورجعت نزلت بميل كده للاتجاه ده خلاص. بعد كده جيت في المنتصف هنا وعملت مربع عادي جدا اللي هنعمل فيه نن العين زي ما احنا شايفين، والحاجب مجرد شرطة بس كده بنفس الطريقة. طيب نرجع للجهة الشمال، هي نفس الخطوات. انا عندي نقطة هنا في بداية الشغل بتاعي، حطيت نقطة هنا طبعا في المكان دوت اهو، ورجعت فوق خالص في المكان اللي السطر اللي قبليها على طول، حطيت نقطة في نفس المكان اللي انا ايه كنت فيه في الغرزة رقم 2 بعد اللي انا كنت معلمة عليها، ومشيت خط كده من هنا لهنا بميل شوية. رجعت عديت 1 2 3 نقط، وتالت نقطة بحط زيها نقطة من تحت في السطر، طبعا بسيب سطر وانزل السطر اللي قبله، ومن هنا بوصل مكان للسطر طبعا اللي هنا دوت اهو بميل، ورجعت هنا بميل، والنن طبعا في النص زي ما احنا شايفين بكل بساطة بكل سهولة. اما بالنسبة للبق طبعا زي ما احنا شايفين هو محدد نفسه مش محتاج مننا تحديد. طيب الدقن نزلنا من فوق بالشكل دوت اهو لغاية طبعا مكان الخد، ورجعت مشيت بالجنب ده تحت الخد على طول، ومشيت هنا من تحت الدقن اهي، ورجعت تاني من نفس المكان هنا عملت نفس الخط ده كده. بكون طبعا ايه حددت الشغل بتاعي بالقلم زي ما احنا شايفين. طيب هنبتدي بقى نطرز، هنبتدي باي لون، هبتدي باللون اللي هو البني دوت. وعلى فكرة انا بطرز بالخيوط الموجودة عندي، يعني سامحوني اذا كانت مش هي نفس الالوان، لكن انتوا عارفين طبعا ظروف عدم النزول الفترة دي، فالالوان المتوفرة عندنا هنطرز بيها وهنخطط بيها. المفروض ان هو طبعا جدو فنانيس بيكون بني غامق عن كده شويه، بس ده اللون اللي لقيته متوفر عندي. والاسود المفروض كان من نفس خيط الخياطه دوت بنعمل اللون الابيض كمان،
بس بردك المتوفر عندي هو خيط شغل كروشيه، فبردك مش هندقق في حاجة، وهنشغل بالخيوط الموجودة عندنا ومش هننزل طبعا، وربنا يعدي الفترة دي ان شاء الله على خير. بس هلضم بقى الخيط بتاعي دوت على فتلتين لانه رفيع زي ما احنا شايفين، وارجع لكم بالشكل ده. خلاص لضمت الابرة بتاعتي على فتلتين. باجي بقى من الداخل هنا عند المكان اللي انا حددته، بدخل بالابرة بتاعتي بسم الله الرحمن الرحيم، ودي ابرة خياطة بردك عادية جدا، وببتدي بقى احدد بالشكل ده اهو. انا طبعا هنا هاجي من المكان اللي هنا هدخل هنا، وبعد كده هدخل للمكان اللي هو ده شايفينه اخر النقطة بتاعتي دي. هرجع تاني هنا، بس بعمل خطين عشان الخيط بتاعي يبان شوية، واذا حسيتوه مش واضح هتستخدموا الاسود. هفضل بس اظلل، انا حاسه اللون مش واضح معايا، فايه انا مضطره ارجع للون الاسود. بس طبعا اللي عنده بني يا جماعه افضل، اللون البني افضل لان اللون دوت قريب جدا، سواء هيمشي والله، يعني احنا لو زودنا شويه عليه هيمشي. هرجع تاني احدد باللون الاسود تاني مره كمان. بس هو جده فنانيس في الطبيعي، لون حواجبه وتخطيط عينيه باللون البني. بس هكمل بقى تخطيط عادي باللون دوت زي ما انتوا شايفين. معلومة بردك، احنا لما بنيجي نحشي الراس ما بنحشيهاش 100%، بتحشي الراس 75%، يعني لو الجسم بتحشيه 100%، الراس بتحشيها 75%، علشان خاطر ايه تقدري تطرزيها. لو حشيتيها 100% هتبقى جامدة معاكي جدا، ومستحيل ان انت تعرفي تطرزيها. بس هرجع تاني بقى من نفس المكان اللي انا فيه ده، وبنزل للمكان اللي تحت ده. انا بمشي على الخطوط اللي انا عاملاها مش اكتر من كده اهو. تاني زي ما اتفقنا احنا الخيط بتاعنا ايه لونه خفيف شوية، فبرجع بكرر ده اكتر من مرة. هاجي بقى المرة دي من هنا وهنزل في المكان اللي تحت اللي انا محدداه، بكرر دوت مرتين كمان. مرتين تلاتة لغاية ما احس ان ايه انا ظللت المكان كله وظبطت ايه الحدود بتاعتي. زي ما احنا شايفين هو بدأت تبان على فكرة. وهو ده اللون اللي احنا طبعا ايه كنا محتاجينه. انا كنت متوقعه مش هيبان بس الحمد لله بان. بس عشان هو خيط رفيع طبعا بنحتاج نكرر ايه اكتر من مرة. بالشكل ده اهو. خلاص كده انا كده خططت من المكان دوت. هطلع للحواجب بس قبل ايه ما اختم واروح اعمل العين التانية. محتاجة بس اكون هنا بالظبط، ومن هنا لهنا اهو. زي ما احنا شايفين الحواجب بتبدأ تبان معانا اكتر. بكرر ده كمان مرة، وهروح بقى للعين ايه التاني.
بس خلاص انا المكان اللي انا ايه حددته، مجرد بس بعمل تحديد زي ما احنا شايفين اهو، وهحدد نفس المكان ده بنفس الطريقة. هكمل بقى العين التانية وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده انا خلاص كملت التحديد بتاعي باللون الاسود مرة كمان زي ما احنا اشتغلنا مع بعض، وعملت كمان النني باللون الاخضر زي ما احنا شايفين. هيكون سهل جدا وبسيط. بنلضم الخيط بتاعنا باللون الاخضر، وباجي عند المكان اللي احنا محددينه للمربع بتاعي. الخيط بتاعنا سميك، يعني مش محتاج ان احنا ايه نعمله اكتر من مرة. باجي كده اهو من هنا لهنا. وارجع تاني هنا في نفس المكان، واطلع في المكان التاني فوق. وارجع تاني انزل تحت اهو، وبروح من مكان لمكان بحيث ان انا اعمل كل المربع بتاعي زي ما احنا شايفين. وطبعا بيساعدنا في ده زي ما احنا شايفين الخيط ايه السميك بتاعنا اهو. هاجي بقى المرة دي كده بالشكل ده زي ما احنا شايفين. في النهاية باجي من تحت الخيوط اللي انا عملتها، بدخل مرة من هنا وارجع تاني اهو. بظلل بقى المكان ده خالص خالص زي ما احنا شايفين اهو. لغاية طبعا ما بيتظلل معايا المكان كله زي ما احنا شايفين. بالشكل ده خلاص كده. هرجع بقى ادخل من جوه. كده بالشكل ده خلاص احنا عملنا ايه الجزء باللون الاخضر. كده خلاص مش محتاجة اللون الاخضر. هجيب اللون الاسود تاني. كل اللي انا محتاجاه بس باللون الاسود ان انا اعمل دايرة صغيرة جدا داخل الجزء الاخضر ده. حاجة بسيطة جدا من فوق كده تديني شكل النن الاسود. في نفس الاتجاه واحد، لو بشغل لفوق يبقى تاني اشغل لفوق، ولو بشغل بالعرض يبقى اشغل بالعرض. كده اهو زي ما احنا شايفين. وبروح تاني للاتجاه التاني، العين التانية في المنتصف اهو. بردك بظلل المكان اللي في المنتصف.
مش اكتر من كده، حاجة بسيطة جدا. خلاص هلضم بقى اللون الابيض وارجع لكم تاني نكمل التطريز مع بعض. انا كل اللي انا محتاجاه ان انا بقى بس اعمل خط يعني نقطة بيضة بس كده تدينا ايه شكل النور او الضي بتاع العين. كده انا عملت عين من العيون، وهطلع نعمل العين التانية اهي. مجرد بس خط ايه، حاجة لا تذكر باللون الابيض. هي خلاص بقت صعبة عشان خلاص فيها مكان التطريز، وبتحتاج ابرة اصغر من دي، بس الخيوط اللي معايا تخينة ومش هينفع استخدم ابرة اصغر من كده. بس انا حتى هاخدها ايه بالجنب كده. لا عايزين المكان يكون ايه واحدة واحدة اهو. والابرة طبعا صعبة معايا جدا. بسم الله. خلاص كده كده خلاص تمام التمام. خلصنا العينين بتاعتنا وخلصنا منها. بقص بقى الخيط، هظبط بقى الوش بتاعي تاني بالشكل ده، مكان الخدود والبق اهو. اظبط مكان العين. مكان النوز هنركبها هنا. بعدها طبعا بركبها في المكان ده اهو هنا بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بخيطها في المكان ده في المنتصف، وهعمل البق بتاعي باللون، نعمله باللون الاحمر. بس هلضم الاحمر وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وطبعا احنا مخلصين العين مع بعض. انا بس شبكت الانف زي ما احنا شايفين، النوز بتاعته او المناخير بتاعته. المرحلة دي هنعمل الشفايف البق. هو طبعا مكانها متحدد لوحده. انا حاولت اجرب اللون الاورنج او اللون الاحمر، لقيت الاحمر هيكون بصراحة ضجة جدا. جربت بردك اللون اللي هو الطوبي ما حبيتوش، فحسيت ان دوت اللون الفوش اللي احنا عاملين بيه الشغل بتاعنا هيكون رقيق، فقلت نشتغل باللون الفوشيا زي ما احنا شايفين اهو. وطبعا ايه انتوا تقدروا تشتغلوا باي لون انتوا حابين. بالشكل ده، بس ابتسامة بسيطة مش اكتر زي ما احنا شايفين. وبنظبط بقى ايه الخطوط بتاعتنا والشغل بتاعنا تاني. والخيط اللي بيفيد مننا طبعا كمعتاد بندخله فين؟ داخل الراس بتاعتنا، بيبقى من ضمن الحشو بتاعها. بكده بكون خلاص خلصت التطريز بتاع الوش بتاعنا. اتمنى يكون سهل وبسيط. انا في موضوع التطريز ده مش قوي على فكرة، وما بحبوش. انا بحب دايما ايه ان احنا نشتغل كروشيه، اكتر حاجة بحبها الكروشيه. لكن التطريز مش قوي فيه بصراحة بالنسبة طبعا لتطريز العيون وكده. لكن بحاول معاكم اهو، واتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم. في المرحلة اللي جاية دي كل اللي احنا هنعمله بقى ايه؟ الدقن بتاعت جد فنانيس. بنجيب اي خيط عندنا باللون الابيض. عندي طبعا المفروض كان لون جراي فاتح، لكن ما عنديش غير الجراي الغامق دوت، وما حبيتش ان هي تكون ايه
شكلها مش لطيف، فقلت نعمل مع بعض ايه الابيض. هو عامه دقن جدو فنانيس باللون الابيض. على الثلاث صوابع من ايدي بالشكل ده بفضل الف كميه من الخيط زي ما احنا شايفين اهو. مش هطول عليكم. وباجي هنا من تحت بقص بالشكل ده، وباخد شعرة شعرة. ولو عندك فرو، يعني انت لو عندك قماش فرو عامة ممكن تجيبيه بردك ايه، توصليه تلزقيه على الدقن بتاعت جدو فنانيس. في البداية باجي هنا من المكان اللي انا محدداه، بدخل من تحت الغرزة بتاعتي اهو بالشكل ده، واخرج من المكان التاني، وهجيب الشعرة بتاعتي وهخرج من هنا، وهرجع هلف الخيط واخرج من الاتجاه ده زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. زي ما احنا شايفين تاني هكرر معاكم. بجيب الشعرة بتاعتي بقسمها نصين، المكان المقفول هنا اهو، اعتقد حلو كده الارتفاع ده. باجي واحدة واحدة الغرزة بتاعتي اللي هشبك فيها اهي، باجي من تحتها بدخل وبخرج من الاتجاه التاني. هسحب بقى الخيط بتاعي بالشكل ده. عندي هنا طبعا اهو الحلقة اللي عندي على الابرة، هلف الخيط كله بقى كده وهخرج من الحلقة دي تاني زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وبفضل اركب الشعر بتاعي في المكان داير داير طبعا زي ما احنا شايفين. ولو حسيت المكان فيه فراغ شوية باجي ما بين الشعريتين اللي ركبتهم وبركب واحدة تانية، بظلل المكان كله بحيث ان طبعا تبان ان هي شكل دقن ايه، طبيعية غزيرة حلوة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طبعا هكمل بقى في الاتجاه ده كله، المكان ده كله لغاية ما اوصل للنهاية. هكمل في المكان ده كله، ولو حابين كمان تاخدوا حبة من الجنب كده تركبوا فيها دقن جدو فنانيس هكمل تركيب الدقن وارجع لكم نشوف بقية الشغل بتاعنا مع بعض. كده مش فاضل لنا كده خلاص اهو، مش فاضل معانا خلاص غير ايه لجدو فنانيس. فاضل معانا بس الفيست بتاع جدو فنانيس. بعد ما ركبنا الدقن وعملنا التطريز بتاعنا هنركب خلاص بقى، هثبت الراس بتاعتي في الجسم، وهم كل اللي انا هيكون فاضل معانا هو الفيست بتاعنا. هكمل بس ايه تركيب الدقن وهثبت الراس بتاعتنا بقى خلاص، وبعد كده هرجع لكم نعمل الفيست مع بعض. رجعت لكم تاني وخلاص خلصنا دقن جدو فنانيس. وزي ما احنا شايفين انا بعد طبعا ما خلصت قصيت حبة من الجنب هنا وحبة من الجنب هنا، وظبطت الدقن بتاع جدو فنانيس، وركبت كمان الراس خيطتها زي ما احنا شايفين، وكمان ركبت الطاقية والعمة بتاعتنا. وده بقى جدو فنانيس زي ما احنا شايفين في شكله النهائي. مش باقي معانا بس غير ايه الجاكيت بتاع جدو فنانيس هنعمله دلوقتي مع بعض زي ما احنا شايفين. هستخدم ايه للجاكيت؟ هستخدم اللون الكافيه وهستخدم اللون البني، الجاكيت بالبني واللون الكافيه بس هيكون في الاطار اللي على الحرف. وممكن تستبدلوا البني بالزيتي او يعني اي الوان، اي درجات من درجات البنيات والزيتي. بنشتغل بنفس الابرة بتاعتنا هي 1.4 مليمتر الجاكيت بتاعنا. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة ببتدي اعملها بعمل 22 سلسلة، هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة بتاعتي هلف الخيط على الابرة وهخرج منها طرف الخيط هشده، هقفل عقدة البداية. هرتفع 22 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 عفوا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. كده دوت حجم الجاكيت بتاعي. هزود سلسلة واحدة بس عليه ده وهي هتكون كمان ارتفاع غرزة الحشو، يعني مش من العدد بتاعي. العدد بتاعي هو 22 سلسلة. هزود سلسلة ارتفاع غرزة الحشو واروح هسيب السلسلة اللي ارتفعتها وهروح لتاني سلسلة واشغل غرز حشو. هشغل كام غرزة حشو في البداية؟ هشغل 3 غرز حشو. 1 2 3
وفي رقم 4 هعمل تزايد، يعني هشغل فيها مرتين كده، 1 تاني في نفس الفراغ، 2 هرجع اشغل 4 حشو، 1 2 عفوا 3 4. وفي رقم 5 بنشغل تزايد، يعني بشغل مرتين، 1 2 في نفس الفراغ، تاني هرجع 4 حشو، 1 2 3 4. ورقم 5 هعمل تزايد، 1 2 لتالت مرة بكرر 4 حشو، يعني بعمل 4 حشو وتزايد، 4 حشو تزايد، 4 حشو تزايد كده، 1 عفوا 2 3 4. وفي رقم 5 بعمل تزايد، بشغل مرتين كده، 1 وتاني في نفس الفراغ عفوا 2. هيتبقى لي 3 زي ما ابتديت الراوند بتاعي 3 في البداية، هختم ب3 غرزة حشو على 3 سلاسل من تحت كده، 1 2 3. الشكل ده خلاص خلص معايا الراوند الاول، وكانت التركيبة بتاعت الراوند زي ما احنا شايفين هتديني شكل الصدر المربع بالنسبة طبعا للجاكيت بتاع جدو فنانيس. برتفع سلسلة وبلف الشغل بتاعي الناحية التانية، هشتغل على كل الغرز اللي تقابلني لغاية ما بوصل طبعا الغرزة التانية من التزايد كده، 1 2 3. دول التلاتة اللي احنا اشتغلناهم. هلاقي بقى غرزتين التزايد، هروح لأول واحدة فيهم هشغل غرزة حشو، وبعد كده هعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهسيب الغرز اللي تحت كلها وهروح لتاني غرزة من مكان التزايد. دي تاني غرزة، دي أول غرزة تزايد اهي، وبعد كده دي رقم 2 هندخل في رقم 1 هنا ونعمل غرزة حشو، وهمشي بحشو لغاية ما اوصل للمكان طبعا اللي كان فيه تزايد تاني. يبقى كده 1 2 3 4 5 6 7 اللي هي أول غرزة في التزايد، وبعد كده هعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهروح للغرزة اللي فيها التزايد بردك اهي، وبعد كده هكمل غرز حشو عادي على كل الغرز اللي بتقابلني لغاية طبعا ما بوصل إلى نهاية الراوند. اخر غرزة طبعا ما ننساهاش بتكون جايه بكيرف مايل شويه بردك نشغلها. طيب احنا قبل ما نبتدي بقى المرحله اللي جايه، احنا عملنا ايه كده؟ احنا بقى ابتدينا الجاكيت بتاعنا خلاص اهو. احنا لو جينا طبقناه كده هيكون الجاكيت بتاعنا خلاص جاهز زي ما احنا شايفين. ده المكان بتاع الايد اهو بالشكل ده. نلبس حتى الشخصيه بتاعتنا، بسم الله. بيكون طبعا اهو شكل الجاكيت بتاعنا زي ما احنا شايفين اهو، ومن الخلف من الظهر بيكون بالشكل ده. كل المرحلة اللي جاية كل اللي مطلوب مني ان انا اعمله ان انا هشتغل داير داير مش اكتر ولا اقل على الغرز بتاعتي بالعدد بتاعها زي ما هو، لغاية طبعا ما بوصل لطول الفيست او الجاكيت اللي احنا محتاجينه لجدو فنانيس. طول الجاكيت طبعا بيكون لغاية فين؟ بيكون لغاية الحزام اللي هو لابسه. هقول لكم طبعا بعد ما هخلص عدد السطور اللي هشغلها هيكون معانا كام
سطر. بنشوف بقى دلوقتي نشغل السطور بتاعتنا ازاي. احنا طبعا كده خلصنا الراوند بتاعنا. برتفع سلسلة، بشتغل على كل غرزة تقابلني غرزة زيها، غرز حشو كده. 1 2 3 4 5، وهيقابلني 4 السلاسل دول هنشغل املى عليهم من تحت كده 4. 1 2 3 4. نرجع تاني على غرز الحشو، غرز حشو كده بدون عدد، يعني احنا خلاص الاعداد بس كانت في الراوند رقم 1 عشان خاطر نعرف ايه اماكن الاكمام او الايدين. بشغل على كل غرزة حشو غرزة حشو، وفوق السلاسل الاربعة 4 غرز حشو زي ما احنا شايفين من فوقيهم كده بالشكل ده. وغرز الحشو عليها غرز حشو. بشتغل بنفس الطريقة دي طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. في نهاية الراوند برتفع سلسلة وبلف الشغل بتاعي الناحية التانية، وبشتغل على عدد الغرز بتاعتي كلها زي ما احنا شايفين، غرز حشو فوق كل غرز الحشو لغاية طبعا ما بوصل لطول الفيست او الجاكيت اللي احنا محتاجينه. هكمل وارجع لكم نعمل بس الاطار الاخير باللون الكافي. بالشكل ده خلاص كده وصلنا لعدد السطور اللي احنا محتاجينه، طول اللي احنا محتاجينه، وارتفعت 10 سطور. يعني من اول سطر ابتدينا فيه المنطقة طبعا اللي تحت دي كانوا 10 سطور كلهم على بعض. اخر غرزة هنشتغلها مع بعض هنغير فيها اللون. بدخل الغرزة بتاعتي وبلف الخيط وبخرج. اخر حلقتين موجودين عندي على الابرة، بجيب اللون الكافيه او اللون الزيتي او اي لون انتي حابة تعملي بيه الاطار الاخير للفيست بتاعك او الجاكيت زي ما انتي حابة. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة دي من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. هنا هيقابلني ايه؟ هيقابلني الشغل طبعا اللي هو جاي بالعرض. هاجي هنا عند اول غرزة تقابلني وهشغل غرز حشو بالشكل ده اهو. اول واحدة هشغل فيها 2. خلاص الخيط اللي هو باللون البني خلاص شكرا، بسيب منه بس مسافة وبعد كده بقص طرف الخيط البني مع طرف الخيط الكافيه، باخدهم هما الاتنين معايا في ظهر الشغل، بخفيهم خالص. على كل غرزة بقى بشغل غرزة حشو بالشكل ده. احنا عارفين ان غرزة الحشو طولها زي عرضها، مسافتها سلسلة، يعني غرزة واحدة فوق كل غرزة بتقابلنا. بالشكل دوت لغاية طبعا ما بوصل للمكان اللي فوق. هيقابلني بقى المكان اللي فوق بنشغل فيه ايه؟ برتفع بس سلسلة واحدة وبشغل غرزة نصف عمود، بلف الخيط على الابرة وبدخل الغرزة بتاعتي من فوق اهي، ولف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم هما ال3، وتاني كمان واحدة في نفس الفراغ عشان تدينا بس الدوران اللي فوق زي ما احنا شايفين. وبعد كده كل غرزة هيكون فيها غرزة نصف عمود واحدة بس زي ما احنا شايفين لغاية طبعا ما بوصل الى النهاية. هنا بشتغل بقى على الجنب هنا غرز حشو بردك في من تحت كده غرز حشو فوق كل غرزة بتقابلني. هكمل الدوران بتاعي كله زي ما احنا شايفين. غرز النصف عمود بس بتكون فوق عشان تديني شكل الياقة بتاعة الجاكيت، لكن كل المكان بتاعي الدوران بتاعي بنرجع نشغل تاني غرز حشو بس ايه على المكان اللي هو الغرز الحشو العادية اللي في الجوانب. رجعت لكم تاني وبكده يكون خلص خلاص جاكيت جدو فنانيس، وخلصت شخصية جدو فنانيس زي ما احنا شايفينها. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. ده جاكيت بعد ما لبسناه طبعا للشخصية بتاعتنا، ودي شخصيتنا كاملة زي ما احنا شايفينها، بالطاقية بالعمة بتطريز الوش طبعا والانف والصدري والحزام وايديه والجلابية بتاعته والبنطلون والجزمة، وطبعا تركيبة الرجلين وكل حاجة عملناها مع بعض في الشخصية. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وتعجبكم كمان.
ما تنسوش طبعا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وكل سنة وانتم طيبين، وكل الأمة الإسلامية يا رب بخير وسعادة وصحة وعافية، وإن شاء الله ربنا يجعل كل أيامنا حلوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.